Monsieur Belkhiat, merci beaucoup d'accepter l'invitation. Là, tu sais qu'on va parler arabe parce que كنهضروا مع المغاربة دابا. دونك كنشكرك بزاف لأنك سميتو قبلتي الطلب ديالنا وبغيتي تهضر معنا وتجاوب على لي كيسيون ديال الناس اللي كيتبعوني. اون ميم طون غنحاولوا نتعرفوا عليك في هذه لا فيديو اكثر. نحاولوا نعرفوا شكون هو فريمون السي مصطفى بالخياط، منين جاي، منين اصلو، شنو دار، شنو قرا، شنو خدم، اتسيتيرا. هادشي مرحبا نحاولوا نديرو. سيدي، مرحبا بك ومرحبا بكل شيء. انا موجود. الله يخليك السي بالخياط. دونك لا فيديو غتقسم لدو بارتي، جوج ديال المهم جوج لي بارتي. غنديرو اون بارتي بريزونطاسيون اللي غنسولك فيها لي كيسيون ديالي انا، اي لا دوزيام بارتي لي كيسيون اللي سولوني الناس اللي بغاوني انا نسولك عليهم، فهمتي؟ يلا سيدي، بسم الله. اوكي دونك سي بالخياط. دونك راه جي نوتي كاع لي كيسيون هنايا، راه تنقراهم او ميم طون. سي بالخياط، لا قدرتي تقدم راسك، تقول لنا شنو هي لوريجين ديالك، منين انت اصلك، المدينه فين ناتال ديالك، فين تولدتي، فين عشتي، الليسي اللي قريتي فيه، لونيفرسيتي اللي قريتي فيها، الا كنتي قريتي في ليترونجي اوسي، لا فورماسيون ديالك. سي با ديفيسيل. انا مشيت للسنغال. كانت عندي 8 سنين. انا والوالد ديالي الله يرحمه كنا 5 تبارك الله. مشينا للسنغال على حساب غادي نبقاو عامين، على حساب لا كوبيراسيون. داكور. وفينالمون بقينا 15 عام في واه. السنغال. دونك كبرنا في السنغال كنا، وفوق ما تيجي واحد فينا تيجي بالباك تمشي لفرنسا. دونك انا حيت جبت الباك، اول شيء خممت قلت نمشي ندير ليكول رويال دو لير ديال مراكش. داكور. دونك مشيت درت الكونكور، دزت. جي في لا بروميير اني ديالي ديال ليكول رويال دو لير. تو دو سويت عطاوني هذيك شيف دو لا بروموسيون ديالنا، سيتي لا 14e promotion. Mais finalement, j'étais très intéressé par les mathématiques et par la recherche. Et je suis allé donc à l'université de Nanterre. مشيت لتماك وعجبني الحال في نانتير، حيت لقيت واحد البروفيسور حمق ديال الماتيماتيك، وبقيت انا معاه تنحمق تماك انا وياه. اي فينالمون من بعد لانتير فهمت بان في لي مارشي فينانسيي اللي بغى يربح الفلوس خصو يتكل على لي ماتيماتيك. هذاك الشيء الاخر كله ما تقدرش تثق فيه. دونك تكلت على لي ماتيماتيك، والحمد لله كان واحد نجحت. انا نقدر نقول بان في هذا الدومين نجحت، حيت لي ماتيماتيك تبعتيهم راه السوق. فوالا دونك هذا هو لو باركور ديالي. ومن بعد حيت درت هذا الشيء وخدمت مع مايكل جاكسون، وخدمت مع واحد لو فون كنديان ديال واخا الذهب. بلاتي سي الخياط. لو ديبلوم اللي خديتيه في لونيفرسيتي دو نونتير، دكتوراه ولا شنو، ولا ماستر ولا شنو؟ لا، هي لا ميتريز ديال الماتيماتيك. دونك خديتي ميتريز اون ماتيماتيك. ميتريز اون ماتيماتيك. داك ساليتي القرايه سي سا. من بعد من بعد اوكي. داك لا ميتريز اها. مشيت للكنام، الكونسيرفاتوار ناسيونال دي زار ميتيي، ودرت لا سبيسياليزاسيون سور لي ماتيير بروميير، en particulier matières premières africaines. Donc le coton, le café, le sucre. Voilà. داكور. فوالا هادشي اللي درت. من بعد فوالا بعد انا كان هذاك الوقت كانت لو ديبي ديال الانترنت في فرنسا. دونك داروا لا بروميير كومبيتيسيون ديال التريدين اونلاين، كانت دارتها لاسوسياسيون ديال ترادر دو جنيف. والحمد لله جي بو ريوسير في هذاك البروميير كونكور. ايه هذاك لو كونكور حل لي الباب، حل لي واحد الباب اللي ما كنتش تنتظر زعما باش نرجع هكا للتاريخ ديالي في اشكال. انا تنبغي نزيد لقدام، انا دابا لا من اللور ان افون. بون مشيت لدبي. الصراحه دبي دوزت فيها واحد الوقت بلوس دو 5 ans. من بعد دونك من فرنسا ديريكتومون دبي؟ نعم، من فرنسا نيشان لدبي؟ لا دوزت 6 سنين في جنيف في لا سويس. درت je me suis spécialisé في الذهب en Suisse pendant 6 ans. وفين خدمتي في جنيف؟ نعم، فين خدمتي في جنيف؟ خدمت في جنيف لا سوسيتي ديالي. جي كري درت واحد حديت لي الشركه. سوسيتي. اوكي سام. درت الشركه ديالي سميتها بالخياط فينانس اس ا، بوني دي فورم ريغولي ان سويس، صوب المسائل كلشي. اوكي وليني باش نفهم، درتي شركه واش كانت عندك اون اكسبيريونس افون زعما في شي شركه اخرى، ولا نيشان دخلتي؟ لا انا عمري ما خدمت مع شي واحد.
ما خدمتي عند انا شي حد نيشان عمري ما غامرتي ودخلتي في عمري انا ما دخلت عند شي واحد. عمري دائما la seule fois où خدمت avec une entité, c'est la BMCE Capital lorsque Jalloul Ayad m'a engagé pour créer Med Capital à Casablanca. Et là, j'ai fait le premier hedge fund marocain et peut-être le premier hedge fund africain sur les matières premières. Donc, هذه هي la seule fois dans ma carrière où j'ai travaillé pour une banque. Sinon, j'ai toujours créé mes propres structures, que ce soit à Genève, que ce soit en France, que ce soit à Dubaï. منين دخلت Voilà. كنقلب شويه على الهيستوريك ديالك monsieur بالخياط لقيتك في بي ام سي ما طولتيش معاه بزاف يلاه كنتي درتي 1 an 2 ans. C'est ça. علاش حيت très rapidement il fallait commencer à changer la réglementation au Maroc pour D'accord. commencer vraiment à intervenir sur les marchés, etc. Ça commençait à demander à ce que la réglementation au Maroc elle bouge un peu parce que c'est pas évident de gérer sur les marchés internationaux à partir du Maroc. Quand j'ai vu ça, j'ai pris l'équipe cool là que j'avais à BMC au Capital, je l'ai récupéré. Et D'accord. jusqu'à présent, cette équipe, depuis 2001 jusqu'à maintenant, elle est avec moi. D'accord. C'est une équipe fidèle. Voilà. Ça marche. Donc après Elle Genève, est 100% marocaine, 100% Mgharba. Mohamed El Filali, l'Okhsami, sont tous là. d'accord. Donc après Genève قلتي غادي نمشي لدبي. علاش بالضبط دبي وشنو غادي دير في دبي؟ وانا بغيت نمشي لدبي حيت كانت عندي واحد الاكسبرتيز في الذهب في لا سويس، وعرفت كيفاش فهمت كيفاش نقد نشري الذهب اللي مبلوكي في لا سويس. حيت كاين شي ذهب في لا سويس مبلوكي. علاش؟ حيت 60 عام دازت نورمالمون، حيت دازت 60 عام على داك الذهب. داك الذهب خصو يكون ديال لي بنك، ولكن لي بنك خافوا باش يطلقوه في السوق. دونك انا لقيت الساروت باش نقد نشري داك الذهب. دونك شنو درت؟ مشيت لدبي وقلت لهم انا جو في ramener l'or suisse à Dubaï et je vais islamiser l'or. غادي نعاود نطحنوه وهذا وندوبوه ونديروا له واحد اللابيل ديال المسلمين. داكور. دونك مشيت وجي مونتي هذا البروجي سميتو جولد ريزيرف سكوك، وتقاتلت عليه باش جمعت لي بنك سويس، جمعت لي بنك امريكان كوم لا سيتي بانك، جمعت le Brinks, جمعت لي parce que tu peux rien faire sans les Américains il s'agit d'or. Donc j'ai eu leur bénédiction pour ensuite aller faire هذا le produit sharia compliant. والحمد لله عطاوني 3 ديال الفتوى، فتوى ديال السعودي، ديال ابو بكر، وديال احصاق ديال ماليزي، وديال البحرين. Donc j'ai eu 3 فتوى pour ce projet ديال الذهب. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire الانسان يقدر يشري الذهب، يخرجوا من البنكه ويحطوا في واحد الكوفر وعنده طابع بان 100% شارع كومبلاين، ما فيه ريبه، عمره وقد يبيعوا، وعنده الشارع وعنده زعما لا غارانتي بان. دونك هذا بروجي تري امبورطون. دونك عطاوني الرخصه ديالو في دبي، ولكن في الوقت باش انا كنت غادي نلوحو جو زعما غادي نلونسيه في المارشي، جات داك القضيه ديال ريتس كارتون مع ام بي، وداك الشيء هرس ليا كلشي وانا نجمع حوايجي ودخلت المغرب. سهله هذه، فهمتي؟ حيت هذاك الشيء اللي جرى باش جمع محمد بن سنان جمع الناس ودا حبسوهم، قال لهم حبسوا ارا نشوفوا شنو كاين وداك الشيء. انا حباس داك الشيء، قلت انا ما عجبنيش داك الشيء، خفت على راسي، جمعت حوايجي وجيت بحالي. دونك دبي ابخي المغرب. دابا دخلت المغرب. وين بلاتي لي زيتاجوني وكندا فين هما؟ لي زيتاجوني حيت مشيت انا حيت نجحت، درت داك لا كومبيتيسيون في جنيف، مشيت نخدم بور مايكل جاكسون او زيتاجوني ا لوس انجلوس في الدار ديالو. داكور. دونك هاد القضيه ديال مايكل جاكسون نورمالمون كانت اون كيسيون غتجي من بعد، مي منين وصلنا لها كيفاش كونتاكتاك مايكل جاكسون؟ كيفاش العلاقه ديالكم تعرفتوا على بعضياتكم؟ هذه معروفه، هذه دابا نعاودها لك، كاين مشكل دابا تنعاود لكم كيف بحال نتوما خوتي وخواتاتي وكل شيء. انا حيت عطوني لو بري في جنيف، جا عندي حيت انا هذاك الكونسيي ديالو نيكي ويلسون هو اللي خلص عليا باش ندير الكونكور. هذا في ذاك الوقت ما كانش عندي انا 20000 اورو باش ندير الكونكور. خلص عليا وحيت عطوني البروميي بري. جا عندي داك التليفون، عقلتي اللي تتحل هكا، جا عندي عطاني داك التليفون حليته هكا،
قال لي واحد السيد بغى يهضر معاك درت هكا dans la seconde main ما عرفت la voix de Michael Jackson tout de suite عرفته قال لي هكا هاي مصطفى ça va tu vas bien how are you قال لي tu veux venir me voir chez moi قلت له mais bien sûr قال لي moi عاد تسولني قلت له mais bien sûr قال لي شوف انا j'aime travailler avec les meilleurs donc tu es le bienvenu جاتني انا ماشي قداش انا ذاك الوقت كاع انا كان عزيز عليا ولكن الحاجه اللي بزاف الناس ما عارفينش غادي نقول لك انا ما عمري ما قلتها هي حيت مشيت لفرنسا باش ندير الفيزا مشيت لامباساد ديال باريس باش لامباساد ديال ايتازوني ا باريس حيت وصلت تماك وقلت لهم انا فوالا راه غادي نجيب بغيت الفيزا ديال مايكل جاكسون حيت انا قلت له راه خصني انفيتاسيون حيت انا مغربي وتوا ذاك الوقت ماشي و l'ambassadeur lui-même والكونسول داكشي تما جايين هابطين دخلوني قالوا لي مرحبا زي بالخير قلت لهم كوا عرفتي داروا بيا انكرويابل من بعد قال لي سيل فو بلاي بالخيار اسكون بو photocopier هاد لا لتر باسكو شوف لا سيناتور دو مايكل جاكسون فيها سي مانيفيك دونك هادي اللي زعما واحد هذا السوفوني عندي عزيز بزاف باسكو سي جي فو لامباكت دو مايكل جاكسون زعما واحد لامباكت عنده كولوسال في لي زامباساد باغ اكزومبل دونك فوالا هادي مشيت لتماك les 2 premiers jours j'ai été dans un hôtel 5 étoiles تماك ومن بعد قال لي اجي لا ريزيدونس عطاني une chambre في la résidence et j'ai pris plein de photos اللي عندي jusqu'à présent des photos qui n'existent nulle part حتى واحد ما عندهم عنده انا des photos اللي انا كنت ناخذهم chez lui en train de jouer en train de s'amuser الله يرحمه c'était quelqu'un d'extraordinaire et il y a l'occasion pour moi de lui rendre hommage et de dire que vraiment tout ce qu'on a dit de mal sur lui est faux. C'est vraiment un témoignage que je fais devant Dieu parce que الناس اللي عرفوه وكانوا معاه اللي يعرفوا بان هذاك السيد il a toujours été un enfant. عمره ما كبر. C'est un enfant. Donc tu peux pas quand tu le vois كيفاش تيخمم كيفاش يدير تقول له شحال يدير لك بون هاك 1 مليون دولار. واحد المراه جات عنده بقات تقول له قال لها بون او لا لا دغيا تاخذ دغيا مسكينه تتوشي قال دوني لي 1 مليون دولار فوالا مزيان فوالا هادشي اللي كاين دابا غنحاولوا نعرفوا لي باسيون ديال السي بالخياط مشيت درت عليك لي ريشيرش مزيان لقيت عندك 2 باسيون ليشيك البوكر دونك عاودنا عليهم شويه وهما بجوج الصراحه هادو بجوج سو سون دي اكتيفيتي les échecs c'est une activité qui c'est l'une des rares activités qui permet à l'être humain de pouvoir analyser plusieurs options dans ta vie et de choisir la meilleure. Les Russes, ils ont mis les échecs comme matière obligatoire dans les écoles. Parce que c'est une matière qui permet aux jeunes de développer la capacité de pouvoir analyser plusieurs options في حياتك تقول بون ندير هذه ولا ندير هذه ولا ندير هذه بون واش ندير هذه ولا هذه من بعد tu prends l'habitude non seulement de sélectionner mais de prendre la décision. On a beaucoup de jeunes au Maroc jusqu'à présent هو عنده الباك il n'a pas pris de décision السيد عنده plusieurs options جالس يخمم علاش parce qu'il n'a pas développé من الصغر ديالو cette capacité de trancher boum. Yalla. Les échecs te permettent ça. Pour le poker, c'est un jeu que j'ai commencé parce que c'est هما الناس يقولوا حرام البوكر ودقا يقولوا لي اش تدير انت وداك الشيء اوكي انا نحبسهم تو سويت هذا لو جو هذا il a été prouvé que c'est pas un jeu de hasard donc انا j'ai l'occasion دابا باش نفسر هذه مزيان pourquoi c'est pas un jeu de hasard parce que si c'était un jeu de hasard ما تلقاش dans toutes les compétitions de poker في العالم toujours les mêmes qui sont en table finale ما تلقاهاش parce que sinon normalement تلقى دائما n'importe qui في la table de poker ما كاينش هذه تلقى دائما les champions du monde هما champions du monde جالسين في التابل فينال هذه اولا ثانيا انا suis pas vraiment joueur de poker mais je suis mathématicien j'ai utilisé les mathématiques
et j'ai fait des résultats très étonnants. Même moi, j'étais surpris de voir que j'ai fait un championnat du monde à Monaco et j'ai failli entrer dans la table finale. Et comment كدير لي كالكول ديال لي كارت؟ Non, calcule pas les cartes. Là, Angoulou Kchtendi, tu as dit exactement la même stratégie que sur les marchés financiers. La même chose, je te dire. انت دابا عندك لي كارت تشوف لا probabilité ديالك باش تربح تقدرها ولكن l'espérance mathématique de gain qui est valable pour le trading comme pour n'importe quel jeu هي تتقدر la probabilité ديالك باش تربح multiplié par داكشي اللي غادي تربح واش تربح 20 درهم ولا 2000 درهم دونك هذيك la probabilité multipliée par داكشي اللي غادي تربح moins la probabilité باش غادي تخسر multiplié par داكشي اللي غادي تقد تخسر دونك des fois غادي تلعب tapis alors que tu as que 20% de chances de gagner. Mais si tu vas gagner 6 fois ce que tu as misé, alors les mathématiques te disent vas-y, fais tapis. C'est extraordinaire. Donc l'esprit humain n'est pas fait, ça m'a la nature d'Yana, le cerveau d'Yana n'est pas fait pour faire ce type de calcul. Lorsqu'on raisonne en termes d'espérance mathématique de gain, que ce soit dans le trading, ou que ce soit dans le poker, ou que ce soit dans n'importe quoi, c'est un calcul qui se révèle être gagnant. Voilà. Donc, pour finir, le poker, pour moi, c'est juste un outil mathématique que j'aime bien utiliser pour démontrer que les mathématiques finissent par battre le hasard. Ouais. Voilà. واخا واش كاين شي حاجه اخرى؟ مازال كاينين. قلت لك الحريه الماليه ليبرتي فينانسيير بور توا شنو هي وفوقاش وصلتي لها اكي راج؟ Tu sais, je pense que tout le monde connaît mon parcours dans le Maghreb. هذه باينه ولكن je vais le rappeler باش المغاربه يتشجعوا كمان يكون عندهم واحد. Moi j'ai envie de dire, je veux montrer qu'on peut faire des choses de rien. انا حيت مشيت لفرنسا après l'école royale de l'air بغيت ندير Nanterre. Pendant que je faisais Nanterre, j'ai remarqué que mon père, il ne pouvait pas me payer un appartement et باش نعيش في ذاك اليونيفرسيتي ونخدم. دونك قلت له حباس ما تبقاش تصيفط لي الفلوس انا راه لقيت كيفاش ناخذ الفلوس. قال لي كيفاش؟ قلت له صافي دي كور دو ماتيماتيك وعجبوه الحال. ولكن ce que j'ai fait c'est que moi pendant toute ma scolarité 3 ans et demi 4 ans j'ai joué de la guitare en partant de Gare Saint-Lazare à l'université Nanterre. Ah ouais, carrément. Pendant 4 ans, j'étais le musicien de la ligne Saint-Lazare-Nanterre. Et ça, très peu de gens le savent en vérité, parce que c'est quelque chose qui était assez spécial. Donc, je jouais le matin très tôt. Ensuite, je vais à l'université. دائما كنت داخل بالكور l'université de la guitare. كل شيء عارفه dans toute l'université. Et au tour aussi, c'était pareil. Donc, pendant 4 ans, c'était ça. Jusqu'au jour où j'ai rencontré mon professeur de mathématiques, Madame Pereira, qui pour elle, j'étais un génie. Parce que quand j'étais à Dakar, elle m'a rencontré, elle m'a dit, mais qu'est-ce que tu fais? Je lui ai dit, mais non, mais je m'amuse, ça me fait plaisir et tout. Mais quand elle est repartie, ça m'a choqué. Je me suis dit, mais moi, qu'est-ce que je fais? Donc, c'est ce jour-là que j'ai pris la décision d'aller dans une bibliothèque en 1997. بوبو كانت حلات مشيت لذاك اليونيفرسيتي ذاك البيبليوتيك جمعت واحد 11 الكتوبه ديال لابورس حطيتهم قدامي جلست وقلت بون دابا غادي نكون champion du monde ديال لابورس. Et 3 ans plus tard j'ai été champion du monde de la bourse. Donc ça c'est un message ديال المغاربه بان حنا المغاربه راه ماشي ساهلين اوني كاباب ما خصناش نحقروا حتى شي حاجه ما تقد تغلبنا حنا اللي تنحبسوا راسنا. ملي ذكرتي هذه القصه بالخياط لان كنت باغي صراحه نسولك وحشمت منك كنت باغي نعرف واش زعما كانت العائله ديالكم زعما مسهل عليها الله ولا كنتو زعما بحال جميع المغاربه يعني عاديين ماشي شي وحدين لاباس عليهم ماشي شي وحدين هكا هادشي اللي كنا باغي نعرفوا لان شحال من واحد تيقول لك اللي نجح في دار شركه ولا نجح في حياته راه تيكون ديجا باه ولا جدو خلاو لهم الفلوس. مي هادشي اللي قلتي لنا سي كو الوالد ديالك سي فري كو عاونك باش تمشي ولكن صرفتي على راسك انت. Mon père, Allah yarhamou, il avait un salaire d'un professeur d'arabe et on était 5 enfants. كان استاذ العربيه. Yeah.
tout simple, un simple professeur d'arabe. Et on est 5 enfants. Qu'est-ce que tu veux faire? Le jour où j'ai pris juste mon billet, juste pour aller à Paris, c'était déjà presque son salaire. Qu'est-ce que tu veux faire? C'est bon. C'est impossible. Il nous a donné une enfance de rêve avec un salaire incroyable. Ouais. Donc, ça, c'est magnifique. Et finalement, en réalité, c'est nous qui nous faisons. C'est pour ça que je n'ai jamais voulu travailler pour les gens, parce que pour ne pas dépendre des gens. J'ai décidé de pouvoir apprendre mon métier pour ne dépendre de personne. Et alhamdoulilah, j'ai eu de la chance, ça c'est certain, j'ai été capable de pouvoir avoir la vie dont j'ai rêvé. Parce que tu as une façon de procéder sur le marché financier. La façon, elle est gagnante. دابا الناس اللي خداو تعلموها انا تنشوفهم وان شاء الله يجيبوا نعرض عليهم غادي يجمعوا كلهم في المغرب باش يشوفوهم هاد الناس هادو الحياه ديالهم تبدلات. فوالا يلا سيدي انا فان. شنو الحاجه اللي درتيها في حياتك وندمتي عليها حاليا ولا الحوايج اللي ندمتي عليهم؟ صراحه انا هذه ما الحمد لله ما درت زعما ما عندي حتى شي حاجه اللي ندمت عليها. علاش؟ حيت اللي درت في ذاك الوقت كان خاصني ندير. ما عنديش دوك بوسيبيليتي. ما عنديش زعما هذيك القضيه كان خاصني نديرها درتها انا فون. حيت لا جيتي تبقى دائما اناليز لو مشيتي انا تناناليز ليش لو تنقول لا. حيت ميم دون لو تريدينغ ما خصكش تبقى تشوف اللور. بزاف الناس يبقى يشوفوا اللور لا في التريدينغ خصك تشوف حاجه وحده ما تشوف لا اللور لا القدام. لا انا سي تو مي دي كيل لو سيكري ديالك انا نقول لك لو سيكري هي تشوف لو بريزون ديالك. qu'est-ce qui se passe maintenant? Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui دابا؟ ما تقولش غادي ندير حتى تبقى 70% تتخمم اللور ولو راست القدام وتتبقى واحد 3% تتخمم في لو بريزون ديالك. qu'est-ce que tu es en train de vivre? يعني ما عمرك تتعيش اللحظه اللي كتعيشها. ما تتعيش كاع تتعيش تكون تاكل باغ اكزومبل واحد لا كلاص ولا شي حاجه تقول واه هذيك الوقت تحس بان لو بريزون سي تو. وي دونك الانسان خصو يبروفيتي في البريزون ديالو. شوف بان راه مع والديه les enfants ديالو il est avec son père en ce moment son père est vivant sa mère est vivante وخصو يتكونسونطرا على داك لو بريزون باسكو داك لو بريزون راه ماشي دائما. donc il doit en profiter pleinement du présent. Le présent, c'est là que tu trouves le bonheur. Tu ne trouves pas le bonheur dans le passé ou tu ne trouves pas le bonheur dans le futur. Et beaucoup de femmes en particulier. هي تهضر معك وهي تشوف dans 10 ans. بشويه تدخل داخل بعدا تدخل البريزون ديالك دائما. Tu vois ça c'est un problème. احنا la jeunesse marocaine, elle doit absolument apprendre à rentrer dans le présent ديالها. Ok, monsieur Belkhiyat. Alors, une autre question. هذه حاجه لاحظتها فيك انا شخصيا. علاش انت السي بالخياط زعما انت ديفيرون ولا مختلف على لي زوطخ تريدور اللي تنعرفوا ولا اللي كيسميو راسهم تريدور؟ يعني ما كنشوفوكش هكا كتبين طوموبيلات واعرين، كتبين مكانه غاليه، كتبين فيلا بلا بيسين ولا عايش واحد الحياه ديال البطخ والثراء. يعني باش كتجذب الناس لعندك. اول شيء هي الا كنت انا باغي الفلوس غادي جوري اكسبتي نخدم في الكريدي سويس ولا نمشي لنومورا طوكيو داروا لي ان سالير ديال الحماق ونمشي تماك ونكون مليونير. انا ما عمري ما قلبت على الملاير. ça m'intéresse pas. انا سكي مانتيريس شنو اللي عزيز عليا هو تنقدر داكشي اللي انا محتاج. شحال ولادي محتاجين باش يقراو تري بيان تنتكونسونطري على داكشي. ما عنديش داك اللهفه باش نقلب على الملاير. ولا كان عندي فلوس ما تنبغيش نبان عليهم انا عندي الفلوس. سا سي اريان او كونترير نعاون الناس وندير الخير بلا من الناس يعرفوا بلا ما نفو. حيت الحساب ديالي ماشي مع الناس، الحساب ديالي مع الله. انا ما عندي جي با دو كونت ا روندو جون. بغى يخمم بان انا هكا تنخليه يقول لي بغا. انا دابا 30 عام في السوق عندي بزاف الناس يهضروا فيا. 80% الناس اللي تيهضروا فيا في العالم سو سون دي ماروكان مالوغوزمون. علاش؟ انتم عارفين علاش. مغربي تيشوف الفوازان ديالو تيدير شي حاجه تيقول واه هذا. انا شحال الناس تيخموا بان دابا عشت 30 عام وما تيساينوني غادي ندير واحد الاولد اب
في لا بنك سنترال المغرب ولا ندير شي حاجه تيقول له هذاك وقت الحرام هذاك دابا شنو يدير علاش على والو سبحان الله العظيم انا جو سوي تري ايتوني بهذه القضيه هذه انت دابا بيتيت تو لو سي او تو لو سي با هذه 25 عام وانا تنعطي دي كور دون توت لي زونيفرسيتي في المغرب اخوين مونجيابوليس يونيفرسيابوليس بوليتكنيك لي زونيفرسيتي كلهم ديال الوجده هاتي نقولها لك انا عطيت لي كور دون توت لي زونيفرسيتي مشيت على حسابي مشيت لوطيل خلصتو راسي وعطيتهم دي كور وعطيتهم دي زانديكاتور وعطيتهم دي ليفر غراتوي كلهم شحال المره درت 25 ans وانا تنديرها انا في المغرب ياك alors quel est le résultat c'est très important quel est le résultat de ça c'est une leçon Anna, quand je vais en Afrique et que je donne des cours, il faut voir le respect et la gratitude qu'il y a à Dakar, à Bamako, en Côte d'Ivoire. Il faut voir, parce que vous ne pouvez pas imaginer. Là, au Maroc, les gens, ils pensent différemment. Mais tu sais, ما فعلاش. دابا نقول لك واحد القضية. دابا تنجي تنوي شي حاجة شي مغربي. باش يربح 1000 درهم، ولكن لا شاف بأن أنا غادي نربح 2000 درهم، غادي يبغي يمشي يشري يبيع كاوكاو وما ياخذش 1000 درهم. يقول لك هذاك تيربح 2000 درهم على ظهري. هذه سي فري ولا سي با فري؟ سي فري كاين ما كيشوفش داكشي هو اللي غيربح تيخصو يقلب على شحال انت غتربح معاه هذه هي المشكله دابا هذا علاش الو اوجوردي كاينين المغاربه اللي كي بحالك انت يا بوكو دو ماروكان كي سون با كوم سا كي سون دي جون اللي بغاو يعاونوا المغرب و سون انتيليجون وما تيجيوش داك لا جالوزي ديال هذا ما كاينين هادوك المغاربه احنا خصنا نجمعوهم باش نبنيو بلادنا راه نقدو نبنيو غير حنا بيناتنا عندك صحاب دابا ما بقاتش القضيه ديال خاصنا هذه ما نتكلوا على حتى شي واحد دونك نقولها باغ لا سويت نقول لك انا باغ لا سويت لي زيدي ديالي يلا كمل لي زيدي ديالك غادي نكثر عليك الاسئله ها غنكثر عليك الاسئله سيدي مرحبا حنا هنا دابا نذاكروا ما كاين مشكل حنا دابا لا يخطيك بحال جالسين بحال دابا انا جالس في المغرب معاكم جالسين جالس بشي قهوه ولا شي حاجه كنتذاكروا هادشي اللي كاين علاش بالضبط لو دومين ديال التريدينغ وماشي شي دومين اخر ما عرفتش التجاره ولا ليموبيليي ولا شي حاجه اخرى بالضبط علاش بالضبط التريدينغ واحد كاينه حاجه وحده في العالم كله اللي فيها الفلوس تيدوز عندك واحد الفلوف والفلوس موجودين تيدوزوا الا تعلمتي تصيد في داك الفلوف ما كاين حتى شي حاجه اللي تقد تغلبك حيت دو تريدينغ سي لاكتيفيتي اللي كي بو رابورتي لو بلوس دارجون سور لا بلانيت تير ما كاين حتى شي حاجه تغلبها ان اكزامبل رينيسانس تكنولوجي هي واحد الشركه سميتها رينيسانس تكنولوجي هاد الشركه افيك دي اورديناتور اي دي ماتيماتيسيان هادي 30 عام هاد الشركه تتربح 100 مليار دولار بار an شكون هي لا سوسيتي دون توت لافريك تتربح 100 مليار دولار بار an ما كايناش بيع كافي وكاكاو بيع الفوسفات بوندون شحال ما بغيتي غتبيع الفوسفات حتى شبعتي ما غادي تغلبش التريدينغ داكشي علاش التريدينغ خصو يدخل القلب ديال المغاربه خصنا حنا المغاربه نرجعوا لي ميور تريدر في العالم حيت لا دخلنا لهذا الدومين حتى شي حاجه ما غادي تقد على المغاربه صافي المغاربه غادي يرجعوا من الاولين وانا عندي مشروع ديال لوكازيون باش نقول لك علاش تريدينغ انا عندي مشروع وهذه هي لوكازيون باش نعرضوا على المغاربه لي جون انا ما تنهضرش مع هذوك حيت اللي في الغوفرنمون وداكشي كلشي تيخاف تجيب له شي حاجه جديده تقول لك هو بغى غير راسو بغى يبقى لو بوست ديالو ولا جبتي له اون ايدي واخا تكون اكسترا اوردينير هو تيشوف بان ما بغى زيرو ريسك باش يبقى عنده داك لو بوست دونك انا ما تنهضرش انا مع الناس الفوق زعما اللي هذوك اللي تيديروا هذا لا انا كان عندي شي حاجه مهمه ديريكتومون لو روا تجي عنده تنجي تكتب تنقول فوالا سكو جو فوالا دونك انا عندي مشروع وجو فودري نتكل عليك انت امين حيت تبارك الله عليك tu es en train de faire moi je te félicite devant tout le monde parce que tu fais un travail هذا هو هذه المغاربه ils ont besoin de gens خصو يكونوا 100 كي بحال علاش باسكو تتعرف تهضر مع الناس وتتفهم المشاكل ديالهم وتتقلب لهم على الحل mais ça c'est extraordinaire donc انا c'est pour ça que j'ai été choisi pour parler avec toi pour dire un message للمغرب شنو هو
D'abord, l'analyse technique. باش تعرف شو تدير في السوق. هاد l'analyse technique et graphique. La vérité, tu n'as pas besoin باش دير الباك préparation, دخل ل HEC, دخل polytechnique. داكشي كله tu n'as pas besoin. L'analyse technique et graphique نقدروا نقراوها à partir de la seconde. كون عندك 14 ans, انا تجيبوا لي 100 ديال الدراري عندهم 14 عام en 3 jours يرجعوا les meilleures analyses techniques. C'est un défi que je lance. حيت l'analyse technique ماتت. هذيك داك l'analyse technique ديال هذا ستوكاستيك ام اس اي دي وهذاك الشيء كله مات. رجعت une autre analyse technique جديده. وهذيك l'analyse technique جديده هي اللي غادي نقراو حنا لا جونيس ماروكان. هادي تدخل السكوند غادي يقرا l'analyse technique et graphique. وهادي تعجبو بزاف. علاش؟ يحس براسو il a de la valeur. C'est vrai. Et on va enseigner également la seconde dans les écoles privées et dans les écoles publiques l'intelligence artificielle. علاش؟ من دابا شويه حتى شي حاجه غادي تقد على l'intelligence artificielle dans tous les domaines. La médecine, l'avocat, les mathématiques, bientôt la bourse tu connais une bagarre entre les deux intelligences artificielles. L'être humain مش عارف. علاش؟ parce que l'intelligence artificielle elle peut faire 100 000 trades en une seconde. وقول لي انت تقد عليه حتى واحد ما يقد عليه هادشي. Donc maintenant le projet c'est que انت on va essayer باش الناس te rejoignent. J'invite tous les Marocains qui m'écoutent, qui soient déjà tes abonnés ou qui écoutent cette vidéo pour la première fois, يتصلوا بك يجيو عندك. علاش؟ باش نتجمعوا. حيت لا تجمعنا انا غادي نقد نمشي ندق على بيل غيتس ونقول له شوف شحال بينا احنا بغينا غير دي زورديناتور ما بغينا حتى شي حاجه. لي زورديناتور نحطوهم في لي زونيفرسيتي نفرقوا على شاك يونيفرسيتي تضحك. ما تسوكوش بيل غيتس تعرفوا. وصاحبي انا j'ai eu la chance واحد الوقت grâce à Michael Jackson j'ai rencontré des gens اللي كنت نحلم بهم. par exemple Robert De Niro انا هذاك هو l'acteur j'ai les préféré et j'ai finalement passé plusieurs soirées معاه. c'est magnifique. Ah ouais. Donc c'est donc عندي accès à des gens si je viens les voir نقول لهم شوف انا مورايا ها لا جونيس ماروكان مورايا حنا شنو بغينا نديروا des salles de marché dans toutes les universités. علاش؟ parce que les meilleurs mathématiciens في العالم راه ماشي روسيين راه مغاربه. شوف البروفيسور اوكنين في مراكش شو تيدير في البروبابيليتي راه حتى واحد في العالم وصل له en probabilité pure champion du monde بروفيسور اوكنين à مراكش. سهله وكلشي تعرف هادي. دونك حنا خاصنا نديروا des salles de marché dans toutes les universités de المغرب ونعلموهم l'analyse technique ونعلموهم l'intelligence artificielle pour appliquer l'intelligence artificielle au trading. Ça va changer, ça va révolutionner le Maroc. Moi, je sais de quoi je parle. C'est pas fini. Comme tu le sais ou tu le sais pas, il y a 643 maisons de jeunes dans le Maghreb. C'est magnifique cette idée des maisons de jeunes. ولكن sur ces 643 75% ناعسين ما تيديروا والو. الناس سالفين. Imagine هاد les 600 كلهم نديروا فيهم salle de marché نجيبوا لهم 10 ordinateurs on les connecte كلهم ils sont connectés ونعطيهم un cours régulièrement باش يرجعوا les maîtres ديال l'analyse technique. واش هادي c'est possible? C'est possible. Comment c'est possible? Là جمعنا الناس. La communauté aujourd'hui est la clé qui peut vraiment faire avancer le Maghreb. ما نحتاجو حتى شي واحد. انا si j'ai une communauté derrière moi تمشي تندق على هادو كلهم السلام عليكم voilà. ما تنطلبش الفلوس. On va jamais demander d'argent. On va juste demander à équiper les écoles, les maisons des jeunes et les universités. ونعلموا هاد الشيء نعطي هاد moi si j'ai ce projet علاش انا عندي هذا البروجي حيت انا عندي في الداخل ديالي لا سيرتيتود بان هذا لو سافوار اللي عندي هنا لا دوزتو لي جون مغاربه المغرب غادي يطير صا جون سوي كونسيون فوالا. راك تشوف راه شي اكسيون شي حاجه اخرى خير هذا موجود. مازال غنفكروا ان شاء الله comment regrouper les gens
ونجمعوا هاد لا كوميونيتي هادي ان شاء الله et مع لو طون on va développer le projet ربي يسهل. ايوا شوف ليسونسيال سي كو لي جون اللي عجبهم هاد ليدي يكتبوا لك يقول لك حنا باغيين ويهضروا مع لي ريكتور هي لي زونيفرسيتي يقول لك وي حنا اوني داكور عندنا واحد ليسباس موجود on va l'attribuer à la salle de marché mais c'est déjà extraordinaire Ouais. parce que نقول لك واحد القضيه شتي لي بروفيسور كلهم ديال لي زونيفرسيتي في المغرب ils ne demandent qu'à encadrer la jeunesse marocaine ولكن ما عندهمش لو دومين فين تيبقى يديروا بيولوجي شنو يديروا بلا بيولوجي ما هذه ما لا فين كاين الفلوس صحاح 100 fois 1000 fois plus que le phosphate c'est l'analyse technique et l'intelligence artificielle appliquée au trading on dirait un algorithme de trading راه يدخل 100 milliards de dollars للمغرب par an. C'est pas du rêve. On peut faire même une étude de faisabilité. On parle à des professionnels et ils vont le prouver. Et les professeurs كلهم كاين انا تنعرف des professeurs في العيون. Professeur de maths في العيون. Mais le gars c'est un génie. وضايع صاحبي علاش حنا المغاربه عندهم دي جيني ضايعين. هاد لي بروفيسور كلهم لا تجمعوا هكا on a connecté toutes les universités. Les professeurs ils vont encadrer tous les étudiants ديال المغرب ماشي ديال العيون. Mais c'est magnifique. Est-ce que je rêve ou est-ce que on peut le faire? Moi je dis aujourd'hui كاين انترنت المغاربه شامبيون ديال الانترنت ولكن تصاور هذه فيديو وهذا تعطي داكشي كلشي تضيع الوقت. مي سي نقول له شوف اجي انت شوف دابور ضرب غلف واش ضرب غلف سان اكزامبل مونديال حتى واحد ما يغلب الدراري ديال ضرب غلف في العالم سالاو مع كانال بلس مسكين قلت له واه يا ما يبقى يخربط كاين شي مشكل بون ولكن هاد لو جيني نزولوه حنا من داك الديكوداج وداك الصداع ونديروه لا او سي 1000 fois بلو رونطابل. راه هو التريدين صاحبي التريدين راه ما كاينه حتى شي حاجه اللي هادي vraiment qui va permettre au Maroc d'exploser que le trading. Parce que premièrement, on est d'abord on est mathématicien et on est informaticien. On a besoin que de ça. ما نحتاجو حتى شي حاجه اخرى. حنا مغاربه في الدم ديالنا on est champion dans ce domaine. ونفيقوا صاحبي اون افون يلا تشوف كاينه شي حاجه. مازال واحد دو 3 كيسيون اللي انا نسولهم مي نخليهم حتى الاخر. ندوزو دابا لي كيسيون ديال لي زابوني ديالي عندهم بلوس علاقه مع التريدينغ. دي كيسيون بازيك وصراحه كلشي تيسول عليهم. دو ان هادي سولوني عليها بزاف سي بالخياط واش لا فورماسيون ممكن نترجموها بالعربيه؟ Bien sûr, déjà on a commencé l'arabe. Je suis à la vidéo 7. ما شاء الله من دابا شويه غادي نديروا ولا كانوا شوف لا كانوا شي مغاربه تيطيروا في التراديكسيون صاحبي اتصلوا بك يقول لك حنا بغينا نكملوا نعطيهم شتي هذوك اللي يديروا التراديكسيون عطيهم فورماسيون غراتويت هذوك يتبرعوا مع راسهم فهمتي هاكا سيدي خذ اما كاين مشكل ياخذ لا تكون غير لا تراديكسيون اون فيت المهم اللي بغاو يسولوني سي كو تكون مثلا انت كتهضر بالعربيه لا ولكن نقدروا نديروا صاحبي اللونغاج العربيه شتي عندي ماشي انا عندي العربيه باش نهضر معاك ولكن باش نهضر بالتريدين صعيبه وراه هي اصلا صعيب تهضر بالعربيه في الدومين ديال التريدينغ لان كاع لي مو تكنيك كلهم فرونسي وبلونغلي. دابا شنو نقدروا نديروا نقدروا نلقاو شي واحد دابا اللي تيسمعنا يقول انا نقد ندير لهم العربيه ويتصل بك ونعطيوه لي فيديو نديروها شوف نقدروا نديروها بالدارجه كاريمون يديرها بالدارجه ونديروها بالعربيه بور الناس اللي بغاو هادي شي بوسيبل. انا جو سي اوفير اللي بغى شي واحد يدير عنده قال انا راه عندي انا طونطير في الطليانيه بسم الله كاين شي مغربي تيهضر بالشنيه مرحبا صافي دونك انتم سمعتوا اللي عنده اللي قادر يترجمها يكونتاكتيني وديك الساعات غادي نشوف مع مسيو بالخياط كيفاش غادي ندير. فوالا حنا دابا هاد البروجي هذا راه سي ان بروجي. انا بغيت نقول واحد الحاجه في هاد لا فورماسيون الا سمحتي لي امير مهمه بزاف الناس كتبوا لي قالوا لي دابا انت درتي لنا فورماسيون وحتى هذا ودرتيها $300 بقاو تيهضروا حنا ما عندناش $300 هذا وتيهضروا عرفتي. انا بغيت نقول لكم واحد الحاجه مهمه. مشيت لابيجان وقلت انا غادي نعطي كور ديالي ديال التريدين 3 جور. جاو الناس
وغادي نعطي السميات ديالهم كاع بروشين فوا. جاو الناس من بوركينا فاسو خداو البيس 24 اور ديال البيس، 24 ساعه ديال البيس، جاو حتى لابيجان خلصوا 1500 اورو الواحد، خداو لا فورماسيون ما خلاوني ندير حتى شي، خلصوا عليا الوطيل، خلصوا عليا داروا بيا ما عرف كيفاش امبوسيبل داكشي اللي داروا بيهم اكثر من 10 وماشي شي وحدين ملياردير. انا شفت بان سي با دي جون كي اون دو لارجون فريمون مي عندهم لا دينيتي. جاو دابا اليوم تكتبوا لي وتصيفطوا لي بان حياتهم تبدلات. مشيت الليل جي رونكونطري واحد السيد الجيريان سميتو سفيان، شوفير دو بوس، عمرو ما دار تريدين. شنو دار هذا شوفير دو بوس؟ شنو دار؟ خلص على صحابو 1500 اورو الواحد، وخدا لوتيل، وخدا اون سال دو كونفرنس اللي كراها هو، وعارض عليا حيت قال لي انا ما درتش هكا ما تجيش بوحدك، تجي لعندي بوحدي الليل. دونك جمع زعما الناس وجمع وعطيتهم الكو، واليوم تكتب لي جوسكا بريزون تقول لي اليوم دخلت 2000 اورو 3000 اورو شاك جور تيربح الفلوس. هاد السيد هذا قال لي انا ما كون كنخلص. دونك علاش تنعاود هادي؟ حيت المغاربه صعاب يفو لو دير، صعاب سي ديفيسيل. واخا نهبط الثمن 1200 300 غادي يقول لك 50 ولا هبطوا 50 يقول لك 10 وواحد يخلصك 10 يخرج منك داك الدرهم. هادي صعيبه ماشي المغاربه كلهم مي سي لا فيريتي. سي تري ديفيسيل باش تقول شي واحد هاك وهاك وتشوف معاه بون. ولكن هاد لا فورماسيون المغاربه انا سي فو فات هاد لا تجمعنا هاد الكور كله انا غادي نديرو لي زونيفرسيتي فابور بيان سور. هاد الكور نديرو توت لاني ا تو لي ستوديون المغرب. انا خصني هي لا ستركتور باش نجلس ونهضر معاهم كلهم ونوقيهم على انا شنو. انا جي با بزو هادشي اللي تنبيع راه ماشي ديالي، ما تنديروش في جيبي. الناس اللي تعاونوني باش ندير هادي نزول هادي خذ هادي، راه هي دي جون دريا. انا باش نوضح هذه القضيه هذه، راه ماشي بالخياط، راه كنهضر معايا باغ تليفون وقال لي شنو كاين. راه ماشي هو اللي كيدير ديك الفلوس في جيبو، راه مخدم معاه ناس اللي او ميم طون تيقول فوالا الا كري دو لومبلوا خدم معاهم. دونك هو فكر بلاص ما غادي يجي يخلصهم مثلا من جيبو، قال جو فيغ اون فورماسيون نعطيها الناس اللي محتاجين. بيان سور اون فورماسيون اللي انا شفتها وراكم شفتوا سميتو لا في ديالي اللي او ميم طون دوك الفلوس تيخلص دوك الناس اللي خدامين معاه، دي ديفلوبور دي ماركتور بزاف ديالنا دي ديزاينر ايتترا. دونك هو او موان راه الا كري لومبلوا خدم معاه ناس. واش فهمتوني؟ دونك ما تبقاوش تسبقوا الاحداث وانسان ما كتعرفوش ما تاتاكيوش دغيا صاحبي. بالعكس شوفوا الربح ديالكم فين كاين نتوما، ما تشوفوش الربح ديال واحد اخر ولا ها هو قال لكم ما كيديرهاش في جيبو. ودابا بيناتنا واش تسحبوا 300 دولار هي اللي غتغنيه؟ قسم دابا غير ما نضحكوش على راسنا. 300 دولار هي اللي غتغنيه دابا. لا ماشي صراحه. ميرسي امير هادشي اللي قلتي سي فري. ولكن انا باغي نقول واحد الحاجه زعما اللي خصهم يفهموها. نهضر دابا مع المغاربه كلهم خوتي، سي مي فرير اي سي مي زانفون. دابا انا تبارك الله لي زانفون ديالي سي لاج سي طون اج داكور. بون سو كي اللي ما عندوش الفلوس ما عندوش، هذاك السيد يقد تصل يقول انا راه ما عنديش ولكن انا نقد ندير لا كومونيكاسيون، قد نكون افيليي. اجي يا سيدي مرحبا، ها هو افيليي، ها هو اللي تكون عنده لا فورماسيون وكاينين دي بوسيبيليتي. انا ماشي كالكان كيدير لا لا ما عندي انا ما ندير داكشي. انا تنقلب على الناس اللي باغيين يتعلموا، يدقوا سيدي يدقوا يقول لك السلام عليكم شتي انا لا فيريتي الله غالب، ولكن انا موجود. نقول له لا، ما نقولوش لا، او كونترير نقول له انت اجي تشوف نعطيه ونشوف كيفاش هذا. دونك حنا ليدي ديالنا خصنا نتجمعوا ماشي نتفرقوا. فوالا دونك نتجمعوا كلنا ونعرفوا بان راه لافونير ديالنا وديال بلادنا. شوف دابا انا نهضر على واحد لو سوجي تري امبورطون. اوكي وي هذا لو سوجي سي كوا؟ سي كو كاينين بزاف ديال لي ماروكان اللي تيبغاو يقلبوا كيفاش يكونوا انديبوندون، باسكو المغرب راه ماشي هي لي زون، راه لي فام اوسي. ولي فام راه عندهم بلوس دو كاباسيتي دو ريوسي دون لو تريدين، ولكن ما عارفيناش. علاش ما عارفيناش؟ العرب اون جينيرال تيقولوا لهم نتوما جلسوا
طيبوا قابلوا الدراري حنا نتكلفوا سي با بون باسكو لا بلانيت aujourd'hui سي كوا لا قديتي تعلمها هي تبقى بالدار ولكن تقدر تريدينغ راه سي بوسيبل انا جي ابري اون فوا انا قلت لكم واحد عاودت هاد ليستوا كي فري اون في دو برشيد ما ابلي ما دي مو ماري مشى بحالو هرب عليا وعندي دو زونفون عمري ما قريت ما عندي لا ديبلوم لا والو انا خصني دابا قالت لي انا خصني نخرج ندير الميناج بون وليتها كان عندي واحد لورديناتور عيان هزيتو عطيتو لها ودرت فيه داكشي ووليتها قلت لها كيفاش ما جو فو جور 2 heures de cours 2 heures ودابا تتقول هي بان كتبت ليا وقالتني بان لقات ان سيت او كندا تخدم معاه ساعه في النهار تيصيفط لها $800 بار موا ها هي دابا جالسه مقابله الدراري ديالها وتتخدم ساعه في النهار وتدعي معايا سي مانيفيك انا هادشي علاش انا بغيت نقول لا جونيس ماروكان اون بارتيكولير لي جون filles au Maroc que elles peuvent apprendre ce métier et préserver leur dignité ما بغاتش كاع تلقى حتى شي راجل تجلس في الدار ديالها ودير هذا وتجلس مع راسها ترانكيل سو بريزيرف الدين ديالها وكل شيء ولكن تدخل الفلوس غراس à le savoir parce que c'est un savoir qui n'est pas difficile انا تنعاودها وتنقولها شتي هاد لا فورماسيون هاد لا فاسون دو فير من ا تا زد ما تحتاج لا ديبلوم لا والو حيت شتي هذاك اللي تيكون تيدير السيراج ديال لي شوسور هذاك غادي تكون خدام وانت تعرفو تسمعو تيهضر ويلي بلو انتيليجون كو توا راه يا دي جيني او ماروك اللي ضايعين حنا بغينا نفيقوهم نعطيهم لا بوسيبيليتي باش داك لو جيني ديالو يفيق اي بور سا انا بغيت نقول للناس المغاربه نقول لهم شو جي طلل جرب وما تبقاش تخمم بان راه خاصك تخرج تحرب باسكو هنا في فرنسا سي فيني لوروب مشات دونك اوجوردي حنا نتكلوا على بلادنا ونقراو في بلادنا وننجحوا ان شاء الله بلادنا ان شاء الله. لا كيسيون ديال حمزه الفاسي وهذه اون كيسيون سولوني عليها بزاف شنو هو الكابيتال او يعني داك شحال الفلوس ممكن باش نبدا في التريدينغ الوغ حيت كاينين بليزيور تريدينغ بزاف كاين تريدينغ فوركس تريدينغ ديال لا كريبتو موني تريدينغ ديال لي زاكسيون تريدينغ ديال لي فيوتور باغ اكزومبل لو بترول لور لو كافي اكسيتيرا هادشي هاد العالم كله انا تنقول بان لا بروميير دي شوز هو انسان خصو يكون عنده العلم في يديه عرف شنو تيدير راه بزاف الناس تيقول لك تريدينغ غير تحل الكونط غير تمشي تتلاح وتيموت اوكي ما تيقرا ما تي هو زربان هو شنو تشوف غادي يدخل يدير دي مليون دولار افيك $500 علاش حيت قالوها له الناس سي با فري دونك تريدينغ انا جو بونس لو مينيموم $1000 10,000 درهم ولكن بسم الله شويه علينا حنا مازال ما حلينا الباب باش تخرج الدرهم باش تمشي تحطو في شيكاغو ودير تريدينغ ياك هذه مازال ما تحلات هذا الباب دونك اليوم ممنوع المغاربه يخرجوا فلوسهم من المغرب ويمشيو يديروا بهم تريدينغ في لندن في نيويورك وشيكاغو وين كتهضر على هذوك التريدينغ ديال فوالا ديال الناس البروفيسيونيل مي راه كاين الناس في المغرب اللي تيحلوا دي كونت بروكور وتيديبوزيو الفلوس ديالهم ماشي ما كاين هذوك الكونت ديال داك لي بروكور اللي كاينين في المغرب انا الصراحه ما موافقش على داكشي لا هما لي بروكر ماشي في المغرب هما راه في الاسترالي في شيبر في لوروب شتي انا دابا غادي نهضر لكم على واحد الحاجه واش يسمعوني الو كتسمعوني مزيان يسمعك وغادي يسمعوا مزيان اش كنقول لكم خمسة تبارك الله قلت 30 عام وانا في هذه المهنه هاد لي بروكر هادو اللي تيديروا هاد لي كونط هنا وهذا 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 انا تنقول لكم ما تبقاوش ديروا هادشي ما كاينش داكشي حيت خصكم تفهموا شنو هو البيزنس ديالهم هما كيفاش يربحوا الفلوس هادو زعما بلي كوميسيون ديالكم
واش تظنوا بان هاد لي بروكر هادو ديال الفوركس تيربحوا الفلوس حيت ياخذوا دي كوميسيون حيت نتوما تدخلوا وتخرجوا؟ لا. باش كيفاش يربحوا الفلوس؟ تيربحوا الفلوس باسكو هما عندهم دي عندهم واحد الماتيماتيك تتقول لهم 85% الناس اللي تيحلوا الكونت فوركس تيموتوا، فلوسهم تيمشيو كلهم. هذا غير بور لو فوركس، اما مثلا لي مارشي لي زاكسيون ديال الكوموديتيز اي تو سا هذا الفوركس. ولكن اللي عطيني بروكر اللي تيعطيك لي فيتور في المغرب، ما كاينش اصلا في المغرب ما كاينش ان بروكر اصلا، ما كاينش. فوالا. دونك انا تنهضر على هادوك اللي تيجيو المغرب تيقول لك هي دير الفلوس ديالك بالدرهم ما كاين مشكل. علاش تيقول هكا؟ علاش ما تيخرجوش كاع تيتبرع مع راسو؟ علاش؟ حيت هو هذاك الفلوس اللي تدير عارف بان عمرو ما يدير الضم، دونك هو ما خسر والو، يمشي يتبرع مع راسو يشري واحد الدار في مراكش ويجلس مع راسو ترونكيل. شوف انا تنهضر معكم على واحد شي حاجه مهمه، ما غادي نقول حتى شي سميه ديال شي بروكر باش ما يجيوش يضربوا ليا شي حاجه في راسي، ما باغيش انا داكشي. خايب يعني نقول لكم واحد الحاجه، بغيتي تحل واحد الكونت مع واحد البروكر كما كان، قول له كتب له واحد الايميل قول له اسكو غادي تعطيني الكارونتي بان ما يديرش البي بوك بي بوك. لو بي بوك سي كوا؟ لو بي بوك سي كو حيت تكون تدير تريدين وتيجيب لك الله راه انت في اللايف، راه انت ماشي في اللايف، راه انت مازال في الديمو ما تتبانلكش تيخليك تخسر فلوسك. دونك هو داك الفلوس ديالك ما صافتهمش السوق، راه دايرين تجيبو تيقول بون هذا فوقاش يخسر، هذا قرب يخسر، مزيان برافو عليه، هو خسر داك الفلوس ديالك تيبقاو تجيب. هاد البيزنس هذا 99% ديال البروكر اللي كاينين في شيب وكاينين في هذا وفي هذا عايشين بهذا البيزنس موديل هذا. دونك لا كتب لك انا جو تو غارونتي بان راه ما غادي نعطيكش البي بوك، وي حل عنده الكونت حيت عندك غارونتي. داكور. ولي تيكونوا ريغولاريزي، واخا ريغولاريزي كيديروا هادشي؟ بيان سور اصاحبي، ما بيان سور هادشي معروف اصاحبي. واخا ريغولاريزي على هو ريغولاريزي فاش واجيو يقلبوا عليه يشوفوا في الاورديناتور اش تيدير؟ لا ما كاينش داكشي اللي بغا. انا تنعرف ان بروكر واعر ما كاينش ما تيغش لا والو، انديسكوتابل تيدير الفوركس تيدير لي زاكسيون تيدير لو فيتور، هو انتراكتيف بروكر هذاك. ولكن انتراكتيف بروكر خص تخرج الفلوس في المغرب. دونك انا تنقترح المغاربه غادي يتعلموا التريدين. اولا غادي يقدوا يتعلموا التريدين، غادي يقدوا يفون بوفوار جيري الفلوس ديال السواعده وكويتي وداكشي اللي ما عنده لا الوقت ما عندوش كاع العلم. وين كيفاش غادي يكون اون ريلاسيون مع داك السعودي مع داك الكويتي؟ سهله. علاش سهل؟ تري فاسيل صاحبي، تري فاسيل. علاش؟ حيت دابا كاينه اون بلاتفورم سميتها تريدين فيو جامعه اكثر من 10 مليون دو جون. داك تريدين فيو انت تجي انت، انا تنقول لكم شوف واحد التيمونياج، واحد السيد خدا لا فورماسيون ديالي داك لو موريسيان جو بونس. واش هو صاحبي هذاك السيد وجوسكا بريزون انا راه عندي واحد خو امين اللي هضرتي معاه خو il a publié une analyse في تريدين فيو 2 jours après avoir حيت سال لا فورماسيون ديالي، واتصلوا به الناس او بلو او نيفو ديال تريدين فيو قالوا له كيفاش هادشي توت عرفتي داخل سي بون. دونك اوجوردي كاين واحد لوتي اللي قد يسمح للمغاربه باش يتعرفوا في العالم فابور، ولكن تشوفوا واو. علاش كيتساجي باش تهضر مع المغاربه؟ انا معاك لي زاكومباني يقدروا لهم يديهم ونديهم بعد هما اللي يعرضوا علينا السكسو ان شاء الله ونتبرعوا مع راسنا معاهم في الدار بواحد ويجدوا راسهم. ماشي لا بدا خص يكون عندك الفلوس باش دير تريدين. انا براسي 30 عام ديال التريدين ما حليتش ان كونت، ما عنديش ان كونت اومونو. واش نتوما عارفين هادي؟ واش انا حمق؟ انا عمري ما حليت كونت سميتي. حيت لي انتيليجون اش يدير؟ تيقول له انا باش درت انا جي مونطري بان جو سوي كابابل. الناس اتصلوا بيا قال لي شوف انا صراحه انا جو في كو بيرد، الله يخليك واش يمكن لك تبيلوتي لي هذا الكونت. دونك المغاربه غادي يتعلموا واحد العلم ومن بعد عندهم واحد لا بلاتفورم باش يتعرفوا في العالم، باسكو غادي يبدا يبوستيو الناس تيبان حتى درتي داكشي تيبان، ها انت درتي دغيا تيبان داكشي تو سويت. اون بليس انا غادي نعلم المغاربه يديروا دي زاناليز سور لي مارشي سعوديان، فهمتي؟ ماشي سور لي مارشي ديال الميريكان، لا
بعد غادي يقولوا واو واو مي سي كي في سيت اناليز سور هاد سابيك باغ اكزومبل ارامكو وهذاك الشيء غادي يقولوا واو وغادي يشوفوا بان المغاربه كاينين في المارشي السعودي كويتي قطر المان الصين لي ميور زاناليز سور لي مارشي دي زاكسيون ديال العالم غادي نلقاوها المغاربه يقولوا مي سي كوا غادي يدوخوا الناس سي كوم هذا هو لو بروجي ديالي هذا هو لوبجيكتيف دابا الناس ما فاهمينوش يعني لا ماشي تنقول له انا سي آه. شحال ان كونت لا ما كاينش هادشي انا نمشي الحبس لا قلت لك كاينش انا داكشي يعني ما عنديش الحق تعلم في لا فورماسيون براتيكي حط لي زاناليز ديالك سور تريدين فيو اي غتساين الناس يعيطوا لك بوغ جيري لي بورتفوي ديالهم باش تجيري انت الاموال ديالهم الفلوس ديالهم. انا عندي المغاربه اليوم والله الا عندي واحد الماروكان بيشور في العيون بيشور هذا كان بيشور في العيون دابا اش يدير دابا دار داكشي في تريدين فيو وما عندوش لونغلي اصاحبي انا تنتعجب فيه ما عنده لونغلي لا هو عنده داكشي بغيتي نديباني وصافي ولكن واحد السيد من العربيه السعوديه شاف داكشي عجبو عطاه ان كونت دابا هو تيبيلوتي لو كونت ديال داك السعوديه شاك فوندردي السعوديه تيصيفطوا 20% ديال الربح وسترن يونيون وهذه بخير اصاحبي واش هذه المغاربه ما يقدوش عليها كلهم يقدوا عليها ما كاينش انا هذه اللي بغيت انا نهضر عليها خاص الانسان يخمم ماشي تنقول لكم انا حل ان كونت دي تريدين هذيك راه ما تتربحكش انا جو لي ديمونطري واخا تكون عندك 1 مليون دو درهم ما تعيش بها فاسيلمون في التريدين علاش حيت التريدين كاين وها صعيب سي با فاسيل ولكن لا تعلمتي كيفاش انت tu fais des analyses تعلمتي دير التريدين بشويه بشويه الناس راه كاينين دي ميليي دو جون سورتو او موين اوريون اللي بغاو يكون عندهم واحد تيهضر بالعربيه حيت هما ما تيهضروش لا تيهضروا ما خصهم العربيه دونك المغاربه سي بارفي وحنا بغينا نديروا واحد الطابع بان في العالم يسمعوا ماروكان يعرفوا بان سي سينونيم ديال اكسبير اون بورس هذا هو موراف حيت دابا لا سمعتي رومان تتقول هذا تيطلب ياك لا سمعتي برازيليان تتقول واه هذا فوتبولور ياك هذه كاينه انا ان شاء الله الرحمن الرحيم بالقدر ديال الله وبقدر كلنا نتجمعوا باش النهار اللي يبدا يقولوا مغربي غادي يقولوا تقتال في لي مارشي فينانسي كي جات كاين مزيانه خيره يلا دونك كما قلتي لو كابيتال سي $1000 مينيموم $1000 ولكن $1000 انا تنقترح على المغاربه ما يبقاش يخموا يحلوا ان كونط صاحبي تنعاودها وتنقولها باسكو سا سي اريان تحل $1000 شحال هادي تربح وهذا انا تنقول لك لي بلو انا باش عشت خصك تسولني سي بالخير باش عشتي سي بالخير فوالا انا عشت باسكو تنبوبليي في دي سيت لي زاناليز ديالي والناس يتصلوا بيا وتيقولوا لي الله يخليك شنو ندير هنا كيفاش ندير هادي كاين دي كونساي بعد نوبات انا واحد النهار واحد السيد ما تنعرفوش عيط ليا من الجابون قال لي عندي اون بوزيسيون خاسر فيها الملايين شنو ندير سور لي بون دو تريزور جابوني سيتي لا كوب دو موند وداك لا كوب دو موند كان المغرب غادي يجي يلعب فرنسا وانا ما كانش عندي كاباسيتي فينانسيير باش نعرض على الوالد وهو كان تيحلم باش يجي يتفرج في الماتش ديال المغرب في لا كوب دو موند هذاك حيت عطيتو لو كونساي وحيت سالينا وداك الشيء نسيت انا داك لو كونساي وعيط ليا واحد او بو دو 2 زور قال لي راه صيفط لك 5 ويسترن يونيون صافط لي 5 ديال ويسترن يونيون عيطت للوالد الله يرحمه قلت له اجمع اجي تفرج سبحان الله هذيك عمري ما ننسى دونك باش عشت باسكو المغاربه غادي يقدوا يفون مونطري لور سافوار فير راه غادي نقول لكم شتي كنت على فورماسيون راه تو ديفيان تري كومبيتون تتفوت الناس كلهم حيت شتي ميسي حيت تلوح له الكره هي تيقيسها تتعرفوا ميسي ياك ما تبقاش ساين الماتش 90 مينوت باش تقول واه هذا لعاب هي تلوح له الكره هي تيقيسها تتعرفوا تقول له انا جيت تلعب معايا انت ياك والتريدينغ راه سي لا ميم شوز شتي شي واحد تيدير لك هي اون لين تتعرفوا واعر
هادشي اللي تنقري انا المغاربه باش هي قيسو هي يدير اون سول. هذوك دابا اللي تيديروا هي تيبوستيو الناس الكبار تيجيو عندهم تيقول لهم اجي انت شكون انت هو واش باسكو لو نيفو دغيا تيبان. دونك المغاربه تنعرض عليهم ما يبقايش يخموا يحلوا ان كود، خاصهم يتعلموا وبدا يبوستيو ويعوموا على ترادين فيو. المغرب خصو يكون هو لو ماتر ترادين فيو. علاش ترادين فيو فيه 10 مليون دو جون aujourd'hui 100 مليون دو جون بيانتو. دونك المغرب خصو يكون فيه. وديك الساعه غادي تشوف سواده كويتي هذا الناس عندهم فلوس ما تعرفوا ما يديروا بهم، ما عندهمش الوقت وما عندهمش الكاباسيتي باش يدير شي حاجه. هو تيشوف شي واحد اللي تيدير هذا تعيط له تقول له الله يخليك انا راه عندي واحد 500 دولار في واحد البلاصه جار لا. هو راه ما تيقدش ياخذ الفلوس المغربي سي با بوسيبل، ولكن يفي دي زور تيبيع ويشري يبيع ويشري يتعلم تيربح وهذاك تيصيفط له 20%. وهاد لي كونطرا هادو انا نصيفطو لكم نعطيكم هاد المغاربه كلهم نعطيهم هاد لا فورماسيون باش يكون عنده الكونطرا دو جيستيون وكيفاش يتعامل هذاك الشيء كله تنقريه باش المغرب من مولاي بوسلها انت جالس مع راسك مع الوالده والوالد وانت جالس تتبيلوتي الفلوس ديال الناس اللي كاينين في الخارج. دونك فهمنا ليدي جلوبال ديالك. Alors, la même question, نفس السيد qui te posait la question. Est-ce qu'il est conseillé pour les débutants de trader les CFD puisque les futurs que vous recommandez nécessitent un grand capital pour un débutant. Donc j'aimerais bien تقولنا شنو هي CFD وشنو هي futur وتجاوب en même temps على la question. Les CFD هادو انا je dis tout de suite les CFD ce sont des contrats اللي ils ont عاد اخترعوهم باش زعما يديروا واحد لو برودوي فينانسيي اللي تابع ان تراكر كوم باغ اكزومبل ان انديس بورسي وداك الشيء. انا تنقول لكم لي سي اف دي نساوهم اوبليي لي فيتور. هاد السيد هذا اللي قال هادشي ما عارفش بان يقد يحل ان كونت فيتور 400 دولار 400 دولار. وي ويدير لور ويدير البترول 400 دولار. علاش؟ حيت في لي فيتور ما كاينش هي لو كونترا فيتور اللي الناس يعرفوه، راه كاين لو ميكرو c'est-à-dire un tick 1 dollar au lieu de 10 dollars. Donc tu peux avec 400 dollars تحل ان كونت وتبقى تريدي مع راسك تطلعوا. دونك يقدر يلقى في انتراكتيف بروكر. لا نينجا تريدر tu peux ouvrir un compte sur les futurs avec 400 dollars. D'accord. Donc هذا le minimum, mais c'est quand même ça te permet باش دير des opérations sur l'or sur le pétrole. وهذيك نديروا un coup la بغيتي امين نديروا un coup spécialement comment ouvrir un compte avec 400 dollars sur les futurs, quels sont les marchés à trader, comment il faut faire هذا. ولكن ماشي باش المغربي يمشي يبقى يدير شويه البيزنس ويمشي يحل ان كونت يخرج الفلوس من المغرب. لا انا ما تنعلمش هذا الشيء هذا. انا نعلمو باش هو يقد يقول هذاك السعودي نقول له حل كونت تماك راه تقدر 1000 دولار ونفرجك. وي تا كومبري فهمتك. داكور صابر بوني ان شاء الله. كاينين دي بون زيدي يا صاحبي انت موجود الخير تصغى الوقت حتى الوقت موجود. حنا جالسين دابا ما كاين يد حنا موجودين. حنا هذه لوكازيون باش بغينا نقريو زعما لو ماكسيموم ديال لا جونيس الماروكان. هذه هو الوقت باش نقريوهم تي فوا. وي الوغ خياط حمزه قال لك بغا مسيو بالخياط يدوي لينا على لوجيتيليتي ديال المات في لا فينانس دو مارشي et surtout le calcul du risque. Les professionnels du métier se basent pas غير على les indicateurs. هذا ما بيش سميتو هذا خياط حمزه. واخا حمزه واخا عليك. كيسيون صعيبه شويه. لا زوينه هاد لا كيسيون. وهذه هي لا كيسيون اللي خص المغاربه. شتي هذا هذا راه شوف هاد هو المغاربه حنا اللي تنبغيو هما هادو. نقول لك علاش باسكو il a raison بان les indicateurs ماشي c'est pas la bourse. شنو de quoi il parle؟ قال لك شنو كيفاش on peut maîtriser le risque. كيفاش غادي ندير هنا؟ غادي نهضر على واحد الكونسيبت ديال اللي كاين في الدرس ديالي اللي دابا غادي نهضر عليه ديال الستوب لوس. ديال الستوب لوس ديال الستوب لوس. لا ماشي ستوب لوس لا داكور ديال ليسبيرونس ماتيماتيك دو غان. داكور. ليسبيرونس ماتيماتيك دو غان هي السيروت ديال
les interventions en bourse. شتي لما كانش عندك هاد لا فورمول في راسك راه عمرك ما تكون champion du monde. Et si j'ai été champion du monde de la bourse, c'est grâce à l'espérance mathématique de gain. Uniquement. C'est quoi l'espérance mathématique de gain? دابا انت غادي تدخل غادي تقول انا بيتيت غادي نربح 100 دولار ولكن عندي 60% باش نربح 100 دولار وبقات ليا 40% باش نخسر 50 دولار. شنو هي l'espérance mathématique de gain? C'est 60% moins multiplié par 100, il y a 60, moins 40 multiplié par 50, il y a 20. Donc, tu as 60 moins 20, ça sera 40. Donc, tu as 4 dollars, il y a l'espérance mathématique de gain. 40 dollars sur l'espérance mathématique de gain. Il y a la clé de Kulchi. On l'utilise au poker, on l'utilise dans les marchés financiers et on l'utilise dans toutes les décisions en réalité. Mais beaucoup de gens, alors j'invite les étudiants mathématiciens, les كاينين في المغرب, باش يديروا une étude ou la bras, ils veulent me rejoindre. Je suis en relation avec beaucoup de professeurs, à Stade, à Al-Arish, et à Rabat, et à Casablanca, des professeurs de maths, les tidonchos. Mais c'est des génies. La modélisation, les mathématiques. خصنا نخدموا على l'espérance mathématique de gain parce que aujourd'hui, il y a كاينين بزاف ديال les papiers techniques في العالم. Il y a beaucoup de papiers, tout. زعما كلشي خدموا على كلشي. Mais كاينش un seul papier technique en trading qui traite de l'espérance mathématique de gain. Alors que si une université marocaine elle publie le papier, elle va tracer l'histoire du Maghreb. Donc, on est en train de parler des choses هادشي فيه دينا ماشي شي حاجه اللي امبوسيبل راه فيه دينا à 100%. دونك تجمعوا وهاد السيد هذا كم حمزه وداك الشيء يقولوا دي شوز يقولوا اون ديسكوت نحطوا هادشي فوق الطبله ونجمعوا لي بروفيسور ديالنا ديال المغرب ونجلسوا وراك الفرجه. Merci pour la réponse. Deuxième la question de Mohamed. Est-ce que vous conseillez l'indicateur Ishimoku pour les débutants? Ou est-ce que vous conseillez l'indicateur les débutants? Sinon, quels sont ceux que vous suggérez pour un novice? Sinon, je normal les indicateurs les que conseillez quelqu'un les adbati le domaine. OK. Déjà la réponse. Hein? سميت هذا. هذا السي محمد ما كانش كنيه ديالو. محمد واخ. OK. Bon, شوف. La réponse ديالي elle est بحال قلتي تنزل بواحد السيف ماشي هكا ولا هكا بالسيف. خاصكم تعقلوا على هادشي اللي غادي نقول حيت هادشي انا جي لا سيرتيتود ديالو حيت كاينين هاد ايتشيموكو كلشي تيقول لك كاينين كاع اللي داروا ديك كتوبه على ايتشيموكو وهذا. خاصكم تعرفوا واحد القضيه كاينين جوج حوايج في السوق ما كاين حتى شي حاجه واحده اخرى. جوج حوايج كاينين كاين لو بري وكاين لو فوليوم. داكشي الاخر كله كي بازي سور لو بري ايشيموكو ماسيدي و ار اس سي داكشي كلهم لي زانديكاتور كي سون بازي سور لو بري يسيرف ا ريان يسيرف ا ريان تيجيب لك الله جبتيها لاصقه ما لاصقه داكشي كله يظهر داكشي كله راك اون شونس سور دو اون شونس بون سي با بون. انا تنقري كيفاش comment tu peux combiner le prix et le volume. Parce que le prix, il influence le prix et le volume. Huma les deux éléments qui expliquent ce qu'il faut faire. Mais celui qui عرفتي شحال كاينين ديال الامريكانيين وديال الفرنساويين اللي داروا دي زيتود ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال وخدامين على لو بري حاطين لو بري وتنقلبوا فيه ويشقلوا به ça sert à rien. Ils ont tort. ما خصهمش كاع يسمعوني. هاد لا كيسيون كي لا بوزي نتوما شوفوا quel que soit l'indicateur quel qu'il soit شوفوا قلبوا شوفوا est-ce que
هذاك الانديكاتور تياخذ لي بري تيبقى يخربق بهم فهمتي سوفون تيبقى ديما سي يتبع لو بري، ما عمره ما كتلقاه يلفا كيفاش غادي يتنبأ زعما فين غادي يمشي ولا لا. لا quand tu prends le prix وتتبقى دير فيه دي ماتيماتيك وداك الشيء c'est toujours le prix تاخذ لو بري تتبقى دير به des calculs pour sortir un indicateur. هذاك l'indicateur ça sert à rien. انا je vous le dis ça sert à rien. Dans mon cours il y a un indicateur de prix, un indicateur de volume. Point. ولكن l'espérance mathématique de gain elle est très forte. راه شتي الكو وفهمتيه. حيت داكشي الاخر كله ça sert à rien parce que تيبدا يضبب لك الدماغ ديالك وتبقى يعبر لك راسك بالخوه الخاوي. La réalité باش تشوف un marché en 3 secondes. Tu regardes تشوف un graphique 3 secondes تعرف exactement ce qu'il faut faire. ما تبقاش تقول كيف لا حيت c'est quand tu maîtrises tu n'as pas besoin de temps pour savoir شنو خاصك دير. Voilà donc en conclusion هاد الدراري اللي تيسمعوني s'ils sont intéressés par un indicateur كيما كان يشوفوا هاد الانديكاتور شنو فيه واش فيه لي بري يلوحوه في الزبل ça sert à rien. Voilà. Ça marche. J'ai une question زوينه من واحد سميتو اوتا. Est-ce que c'est possible ندخلوا التريد غير une analyse technique؟ واخا هاد لا كيسيون هادي الوغ شوف حنا دخلنا دابا في واحد القرن جديد. هاد القرن ديال اللي بغى يربح الفلوس غادي يقول في راسو بيتيت خصني نعرف نسمع لي نيوز خصني يكون عندي هاد الابونمون ديال هنا وخصني هادي وهاد لاناليز فوندامونتال وهاد داكشي كله خصو يلوحو في الزبل. ça sert à rien. Anna, personnellement, je n'ai jamais utilisé les analyses fondamentales économiques. كله ما عندي ما ندير به. علاش؟ حيت الا كنت غادي نحتاجو راه هادوك الناس كي سون ميو ايكيبي كو موا عندهم الملاير راه هما ايزون يوتيليزي لانفورماسيون ديجا وداروا بها اللي بغاو. انا حتى ندخل دائما روطار. دونك ça sert à rien. Attends, اسمح لي. Oui. Non, merci. Donc, l'analyse la plus importante qui existe, c'est de savoir qu'est-ce qui se passe sur le carnet d'or. حيت داكشي كله اللي كاين واش الكورونا فيروس هادي وامريكان الشينوا وهذاك الشيء كله ما تصدعش راسك به عمرك ما تتبع داكشي. خاصك تشوف شنو كاين في الكارني دور. شنو هو الكارني دور؟ راه هو الكتاب فيه لا ليست ديال الناس اللي بغاو يشريو ولا ليست ديال الناس اللي بغاو يبيعوا. تري بيان. انت خاصك تتعلم تقرا داك الكتاب حيت شنو ما كان في العالم حيت المارشي غادي يبغي يطلع ولا غادي يبغي يهبط امبوسيبل ما يخليش لا تراس ديالو في الكارني دور. ما يمكنش. دونك انت لا عرفتي تقرا الكارني دور غادي تعرف دائما سو كي فا سو. شتي انا باغ اكزومبل شنو تيقولوا لي شي وحدين ودابا لو ستوك ديال البترول غادي يخرج من دابا ان كاردور وداك الشيء حدي ما تحضي البترول. انا ما تنسمعش داك الشيء ما تنعرفش كاع فوقاش داك الشيء يدوز ماشي سوقي. انا تنشوف لو كارني دور. لو كارني دور تيقول لي بان ها هما دابا لي فوندور داخلين تنشوفهم. علاش داخلين؟ هذاك ماشي سوقي. انا ما عندي ما ندير. علاش مهم داخلين كاينين؟ مهم انا خصني نربح الفلوس ما خصنيش انا ندير تريدينغ. ما خصنيش انا ندير بحال الفرنساويين عجيج يديروا عزيز لهم يديروا داكشي انتيليكتوال ويقولوا كيفاش وفسروا داكشي هما دابا علاش غارقين. لا سيونس شنو هو دابا لو بي كي لو بلوس افونسي او موند في لا سيونس؟ يلا المغاربه هي لا شين. لا شين عندها maintenant 20 ans d'avance على فرنسا في لا سيونس. دونك اوجوردي المغاربه انا تنعرض على المغاربه ينساو باش يبقى يجيو يقراو في فرنسا وفي اوروبا. نو مي سي فري انا عزيز عليا فرنسا وانا فرنساوي ما عندي دي زانفون فرنساويين ولكن اون فيري مي دون لا فيريتي انا مغربي 100% وتندافع على هذه القضيه هذه تنعرض على المغاربه باش يخموا
لا بغاو يصيفطوا ولادهم ما يصيفطوهم يقراو لا في لاشين امريكان لا اوروبا. ها يصيفطهم لاشين. لا الشين صاحبي نقول لك علاش باش جي تدير. انا دابا جي les études اللي تندير دابا انا j'ai monté un centre de recherche d'intelligence artificielle في مراكش وتناخذ des études qui sont faites au plus haut niveau ديال le trading ou l'intelligence artificielle تلقاهم في les universités chinoises. داك الشيء اللي كاين في les universités chinoises عاموا على les États-Unis عاموا على فرنسا. دونك المغاربه ديالنا لا بغاو يطيروا ما خصهم يمشيو ديريكت يقراو في اليونيفرسيتي ديال الشينوا حيت تماك لو نيفو فات العالم. علاش دابا هذاك الشيء ديال تشوف داك الشيء ديال واش تتسارى في لاشين فما تساريتي يعرفوك فين كاين افيك لانتيليجنس ارتيفيسيال فين مشاو هما في هادشي ديال التريدينغ راه يعوموا على العالم. هذاك الشيء اللي جاي او نيفو ديال لا سوبيريوريتي ديال لاشين راه عاد تيتبان. دونك كونكلوزيون انا تنقترح على لي زيتيديون اللي بغاو يقراو شي حاجه كي او بلو او نيفو بوسيبل دون تو لي دومين. واش فزاي ماركي دابا شي ما بقاش يمشيو لستانفورد داكشي داك برينغستون داكشي تلقاه شويه. علاش؟ باسكو لي زونيفرسيتي ديالهم رجعوا بلو كومبيتونت elles ont plus d'argent elles ont plus de budget que ça. واحد القضيه اللي بغيت نسالي بها هذا السوجي فريمون تري امبورطون. شتي في فرنسا تيكونوا ان ايرو هذاك اللي تكون في التلفزيون تيكريتيكي الناس واحد جورناليست تيكريتي واه ولا يكون سبورتيف ولا يكون شونتور سي لو ايرو ناسيونال. شتي في لا شين quand tu publies un papier de mathématiques ou de physique ou d'intelligence artificielle tu es un héros national. اه وي هذه خص المغاربه يعرفوا هذه. هما عندهم هذاك اللي تيدير لي بابيي تكنيك هذاك هو لو ماكس هو هذاك لو ايرو ناسيونال. تيكون عنده الفلوس وتيكون عنده السكسي وتيكون عنده لو ريسبي تو لو غوفرنمون. علاش دابا سي كوم سا كي لا شين ال افونس صاحبي تطير. اما هنا باغ اكزومبل انت شتي كي سي لو ايرو ايسي اللي تيقولوا برافو هو هذاك الفرنساوي اللي زعما الى داك الشيء اسار طيح بالناس والناس بقاو يضحكوا هذا داك الشيء ديالهم. Moi, je trouve que c'est pas ça être un héros. Moi, je veux que les Marocains aient comme exemple qui est un vrai héros, c'est celui qui est capable d'aller loin dans la recherche et le développement. Parce que ce n'est que les laboratoires de recherche qui font progresser un pays. Ok, merci pour la réponse. Alors, Anas Arab, possible de la stratégie de M. Belkhiat sur les marchés américains des ETF. Possible Okay. ou non? Ben, bien sûr, c'est possible. La stratégie d'Yali, les ETF, c'est quoi? Les ETF, ce sont des trackers. Ça veut dire, عندك واحد le produit financier وباش الناس يتبعوه تيجيو تجمعوا باش يتبعوه. C'est pas compliqué. D'accord? C'est comme un indice sur une activité donnée. Par exemple, parapharmacie, pétrole, etc. Bon. هاد les ETF علاش الناس يمشيو لهاد لي برودوي ETF و CFD وداكشي؟ اجي ديريكت اصاحبي مابقاش دير هكا اجي ديريكت قبطو هنا ديريكت اجي اللور بترول لورو لي زانديس بو ديريكت حيت لا تعلمتي تريدينغ با tu es compétent. Mais si tu n'es pas compétent خاد تمشي CFD تاكل الدق وخاد تمشي ETF تاكل الدق راه حيت سي لا ميم شوز. هما تيجيبوا لك الله تيبقى يهضروا عليهم وداك الشيء باسكو سي ان ماركتينغ باش يقول لك اجي هنا راه سي فاسيل لارجون. بحال الناس تيهضروا على لي زوبسيون تسمع بزاف الناس يقول لك لي زوبسيون سي فاسيل هذا بيناري سي فاسيل داك الشيء كله سي فو. سو كي اي فري سو كو خاص المغاربه يتعلموا يشوف المارشي يعرف اش يدير. ensuite le produit qui ما كان كريبتو موني اكسيون فوركس فيوتشر اللي كان كيما كان غادي تعرف شنو دير. علاش؟ باسكو يا اون ميثود كي بيرمي غير بلو روغار غادي تعرف شنو دير. et surtout quand tu regardes tu sais que 90% des cas tu sais que tu dois rien faire. هذا سي لو كونترير. الناس لي ديبيتون تتحطوا في السوق
90% هو جالس يخربق طا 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 و10% جالس يسايد. ولا بروفيسيونيل 90% هو قاعد يشرب اتاي مع راسو تيهضر مع صاحبو وهذا جالس يتفرج. 10% تيدير التريدينغ. كيساي لو بون مومون فين يدخل سي سا. Le trading, c'est l'art d'attendre. Tu ne rentres pas n'importe quand. Tu rentres que quand le marché te dit هكا سيدي هكا الفلوس. عمرك ما تدخل باش تاخذ الفلوس انت. Jamais, impossible. عمرك ما تقد عليها. Le trader professionnel اش تيدير؟ تبقى يساين فوقاش السوق ما عنده سوق هو باش يعطيك الفلوس. Là tu rentres, tu prends l'argent, tu peux ياخذ. علاش؟ حيت تكون ان موفمون، تكون شي حاجه. اما انت تدخل والمارشي مازال ما عرفش ما يدير، tu n'as aucune chance باش تاخذ الفلوس. دونك المغاربه خصهم يتعلموا فوقاش قد يدخل السوق والسوق غادي يسهل عليه باش يعطي. شنو خاصنا بوغ تريدي؟ ماتيريال، سيستم دو كونفيغوراسيون و تو سا. شحال من واحد كيبغي دابا كيسحبوا التريدينغ تيخاصو ستاد لي زيكرون، تيخاصو شي بيسي واعر، وشحال من واحد تيتلف ما تعرفش شنو خاصو في الاول باش يدخل لهذا الدومين. دونك شنو ممكن تقول له؟ écoute, un ordinateur بوحدو، un simple ordinateur, un PC normal مزيان, il est suffisant pour commencer le trading. parce que الانسان اللي خصو دائما يخمم، خصو يتكونسونطرا على لا ميثود. اما داك لو كونتونون داكشي هذاك الشيء راه با ما خصوش يبقى يتفوكاليزي عليه، خصو هو يتعلم فوقاش غادي يدخل وعلاش. من بعد راه هي بالتليفون راه قد يعطي دي كونساي كي فال دي مليون دو دولار. وي هذه الانسان خصو عارفه يديرها براسو، ما يبقاش دائما. انا عندي واحد الحاجه اللي باغي نعطي وان كونساي اون بليس كو جو في دوني على جونيس ماروكان. بزاف د المغاربه بزاف تقول لهم شي حاجه، اول شيء تقول لك انا خاصني هادي، انا خاصني، انا ما عنديش انترنت، انا خاصني اورديناتور، انا خاصني. دائما تشوف كل كاع خاصو شي حاجه، خاصو المغربي خاصو يزول دماغه بان خاصو شي حاجه، خاصو يزولها من دماغه، خاصو يقول انا غادي نتعلم، من بعد غادي نتعلم العالم اللي يجي عندي، ماشي انا غادي نمشي لهاد العالم. دونك لا كلي هو العلم اصاحبي، راه ماشي في الاورديناتور وفي هذا وفي هذا، راه في العلم. جلس مع راسك تعلمتي، جلس دير دي زاناليز وغادي تشوف العالم تيجي يدق عليك. هذه هي اللي مهمه. السلام عليكم، بغيت نعرف واش هاد لا فورماسيون تفيدني الا كنت يلاه ندخل هاد الدومين ديال التريدينغ، ساشون باللي ما عندي حتى فكره عليه، حتى لي مو كلي يلاه كنتعلم ليهم ستوب لوس، تيك بروفيت ايتترا. الوغ هاد لا فورماسيون حيت درتها لواحد السيد لي شوفور دو بوس اللي عمرو محل انغرافي. هاد السيد هذا اللي بغى يتصل به موجود، باسكو هو il est tellement fier que il m'a dit le jour où tu veux que je témoigne انا موجود. انا تعجبت باسكو au début شفتو زعما سي 10 ans صاحبي، هو il est chauffeur de bus. وايماجين سا ودابا هضر مع الناس، هضر مع الكافي، هضر معاه، هي تسمع اللونغاج ديالو بغازي تعجب. تنقول له مي tu te rends compte يا ميم با واحد هذا قال لي انا براسي جو سوي ايتوني. tu vois علاش؟ باسكو لا ميثود، هاد لا ميثود انا جي لي فورماتي. ما بغيتش انا ندفع كبير على المغاربه وعلى الناس، ما باغيش انا داكشي. انا بغيت نجي سهلت داك 30 عام درت لها هكا. انت شتي لا ميثود هذيك لا ميثود، انا جبت لو بلوز امبورطون ليسونسيال سو 30 حطيته قلت لك عرفي هادي داكشي الاخر كله ما عندك ما دير به. فوالا اون فيت بلاصه ما تخليه هو يمشي يقلب على الاستراتيجي ديالو ويكونها وهذا. لان انا نعطيك كيميثال، مثلا دابا انا يلاه بديت، اول حاجه خاصك دير مثلا خاصك تعرف انواع ديال الشارت باترز اللي كاينين. انت جيتي قلتي لهم لا هذه اللي خصكم، لي زانديكاتور خاصك تعلمهم كاملين، ايشيموكو، ام ا سي دي، الموفين ايفريج، هادو كامل انت جيتي قلتي لهم لا ها الانديكاتور اللي غادي يخصكم. السلام عليكم. يعني اولي ما تخليه يمشي يتلف ويغرق في بحر ديال المعلومات، قلتي له ها شنو غيخصك شنو غيخصك. لي تيب دي بوجي حتى هما قلتي له ها هي لا بوجي اللي غتخدم بها. يعني ما تحمقش راسك بكلشي.
يعني pour moi franchement انا باسكو جي ديجا زعما ديجا قاري على الدومين وقريت في قرايتي ايتترا جاوني شي حوايج كنت ديجا عارفهم يعني pour moi pour un débutant غادي تنفعو لا فورماسيون هذا هو رايي وانا جو بونس ان ديبيتون اولا غادي تنحل العينين ديال الانسان على واحد العالم، هذه اولا. حيت نحلوا داك العينين هو غادي ياخذ داك الشيء اللي خدام لا فورماسيون وغادي يمشي يقلب في انترنت باش يكبر لا فورماسيون ديالو، ولكن عطيتو الكيزه ما يخرجش عليها. داكشي الاخر كله انا سهلت عليك. انا دابا مشيت في لي شومان فيهم الشوك وهذا والحجر وهذا، ومن بعد لقيت طريق. داك الطريق هي اللي كتبت لكم دابا وقلت لكم الطريق، ها هي الطريق، ما تضيعش راسك. اجي سيدي، ها هو ليسونسيال. شتي لي لا بروشين فوا غادي نوري لي تريدين ديال توس هذوك اللي كاينين في بوركينا فاسو، تشوفوا كيفاش هاد الدراري هادو تو لي جور تيربحوا الفلوس تو لي جور. مي سي اكستراوردينير. دونك كاين واحد لا كيسيون ديال محمد وكي قال لك واش ممكن يدير برنامج يفيد به ولاد بلادو. دونك هذه ديجا هضرنا عليها، راه قلتي لو بروجي اللي باغي دير ان شاء الله في المغرب ياك. شنو بغا يسول علياش على برنامج؟ قال لك واش ممكن دير برنامج تفيد به ولاد بلادك. وهذا البرنامج افيكتيفمون هذا البرنامج باش نفيدوا المغرب كله ولا جونيس كل المغرب. يدخلوا لا سكوند خصهم تعرفوا لانيس تكنيك غرافيك. داكور. دونك هاد لا كيسيون حتى هي مزيانه. كاين شي شباب ما عندهمش والسي بالخياط يبارك الله يبارك له ويزيد عليه مسهل عليه. بغيت غير نعرف علاش بدل ما يطلب 300 اورو في ديك لا فورماسيون يطلب مثلا غير 50 ويكتفي بالخلاص ديال المشاهدات في يوتيوب. شوف انا غادي نقول واحد الحاجه لهاد الناس هادو. شتي اول شيء الانسان خصو يعرف بان لا فورماسيون لا جيتي دير هاد لا فورماسيون باش تعرف تكون عندك هاد لا كومبيتونس هاد العلم هذا، ما كاينه حتى شي بلاصه في العالم اللي غادي تعطيك هاد لو سافوار بالثمن. هذه انا تنعطي الطابع ديالي 100%. هذه اولا. ثانيا الناس اللي ما عندهمش لا بوسيبيليتي باش يشريو ولكن هما باغيين يتعلموا، هادوك عندهم عطيتهم حلوا من الباب سيدي. ماشي تنقول له راه امبوسيبل، هو غادي يتعلم يكون افيليي. لافيليي سيدي با ديفيسيل، هو غادي بوستيه في يوتيوب ديالو وفي فيسبوك ديالو، هو جاب 2 ولا 3 نشروا لا فورماسيون هو ربح لا فورماسيون غراتويت. فان هو لو بروبليم. دونك المغربي ما خاصوش يقول انا عطيها ليا وجمع ليا وعطيها ليا فمي سينو انا ما نقدمش معاك. لا، خاصو يدير ان افور. انا ما جاتش علي. كاين الوحدين اللي تنعرف تنحس بهم ما عندهمش مساكن وهذا، هذوك تنعطيهم لا فورماسيون نقدر نقولها اوفيسيالمون، وكاينين اللي عارفينها. ولكن اللي ما عندوش يقد يدير ان افور. شنو هو هذا ليفور اللي يدير؟ غادي يهز لو ليان افيلي ديالو ويبقى بوستي هو تيطير في فيسبوك وهذا هو جاب هو ربح على دراعو لا فورماسيون. الناس اللي تيخلصوا هذا الثمن راه ما تيخلصوش شي لا فورماسيون، تيخلصوا بان دخلوا معايا دابا، هما معايا، هما في لا كوميونيتي ديالي. كاين جروب واتساب اللي كنهضروا فيه ومسيو بالخير حتى هو كيهضر معنا. حنا دخلنا دابا، ها هو معايا. احنا غادي نبنيو دابا المغرب. احنا بدينا، احنا دابا غادي نكونوا 10000 ولكن ان شاء الله غادي نكونوا 100000 وحنا غادي نبنيو حيت لا تجمعنا ورجع عندنا هذا البوفوار. غنعوموا على تريدين فيو. راه المغاربه صاحبي خص المغربي يفهم وحتى تعطيه راس الخيط راه تحير فيه. دونك انا بغيت نوصل لهذه النقطه هذه. دونك اللي تيقول كيفاش وهذا، هذوك الناس ما خصهمش يخموا كاستيون دارجون. انا تنطلب المغاربه يدير شي حاجه باش تكون عنده هذه لا فورماسيون، ماشي يقول لك انا اعطيها ليا ولا سينو غنخدم عليك. ما كايناش. فهمتك الصراحه. يعني دير طون ماكسيموم
انا نفسر لكم هكا بالعربيه. دير جهدك، يلا سير. خذ لا فورماسيون، شريها، تعلمها، بارطاجيها في يوتيوب، دير لها فيسبوك ات، دير لها اللي بغيتي. وتماك الناس اللي غادي يجي يشروها من عندك راه ماشي ضروري تبيعها مثلا غير المغاربه، راك تي بو لا فوندغ ميم الناس اللي في كندا، الناس اللي في فرنسا، الناس اللي في بلجيكا. دير اخويا فيسبوك ات، دير الاشهار في لي ريزو سوسيو وبيعها الناس. لان راه سي بخير كيضرب لا فورماسيون بالفرونسي، دونك راه tu peux toucher، ممكن يعني توشي بزاف ديال لي بي. وهذا وغادي هو تكون راه دابا بالعرب، غادي نديروها بالعربيه وغادي نديروها بالونجلي. فوالا. دون زون سيمين غادي ترجع بالونجلي، بلا بلا. وكاع لا شي واحد اقترح بان يتكلف بها بالالمانيه نعطيها له، نعطيه لا فورماسيون ودير لا تراديكسيون بالالمان. وشي واحد بغى يديرها بالسبريونيه مرحبا. واش اصاحبي هذا البروجي راه ديالنا كلنا. واش انا غادي نجلس انا وصلت ل 60 عام عاد غادي نبدا نربح الفلوس على ظهركم؟ ودابا خوتي راه ما يتبقى اكثر من هذا الشيء، راه قلنا لكم شنو خاصكم ديروا. اللي بغى يتعلم ما زعما ما بقى ما يتقى على السير بالخير، راه عطيناهم كلشي دابا. ايوا شوف، انا تنعرض عليهم هادو كلهم اللي يسمعونا باش يكتبوا لك ويتجمعوا معاك. تبارك الله عليك، انا جو تري فيير دو توا باسكو ربنا تبارك يخليك الله. اصاحبي. علاش انا نقول لك، عرفتي كيفاش تجمع المغاربه وتتسمعهم وتدير المجهود ديالك باش تلقى لهم الحلول. تشوا دونك سا المغرب il a besoin de gens comme toi. Donc انا j'invite les Marocains qui t'écoutent à te rejoindre، يتجمعوا نديروا une communauté. وديك الساعه غادي نحلوا البيبان بارتو باش نحطوا دي سال دو مارشي ان شاء الله دون توت لي زونيفرسيتي ديال المغرب. هذا هو الحل ديال المغرب. داكشي الاخر كله ما عندناش الوقت. حنا خصنا اون دوا الي فيت باسكو الشينوا راه ما تيساينوش، راه مشاو طاروا، خلاو فرنسا وخلاو امريكان اللور. انا نقولها لكم راه سي لا فيريتي. دونك يلا تحماو، كنا نقولوا نتكلوا على الله ولا تاك. ان شاء الله. هذه واحد لا كيسيون مهمه. الوغ شكون اللي احسن، السونتر دو غرافيتي ديال بالخياط اولا بالخياط سيستم؟ Le centre de gravité, c'est un outil pour vivre de l'analyse. شتي السونتر دو غرافيتي حتى تحطو على 4 heures وتقد تقول الناس من دابا هذا لو مارشي tu peux faire des analyses sur plusieurs journées. Le centre de gravité, il te permet de faire des analyses. تقد تعيش بالاناليز. Quand tu vas commencer à poster دابا انا j'ai payé quelqu'un pour qu'il me fasse le centre de gravité sur TradingView. Donc bientôt المغاربه كلهم يكون عندهم TradingView. Le centre de gravité فابور ولا فيديو دو فورماسيون ديالو فابور باش يتعلموا وبدا يديروا لي زاناليز ديالهم parfait sur le centre de gravité. Donc le centre de gravité, c'est un outil d'analyse. Très bien. بالخياط سيستم c'est un outil de trading. تدخل وتتبيع تشري وهذا. C'est ça la différence. Mais on peut les combiner. Je veux pas. انا ما بغيتش ندير لا كومبينيزون باش ما نكومبليكيش، حيت كاينه لا بروميير ديفيزيون، كاينه لا دوزيام ديفيزيون، تروازيام ديفيزيون. ماشي في دقه واحده نقول لكم انا دخلوا ليكيب ناسيونال. وي كاين. نمشي معكم شويه بشويه، نعطيكم الجرافيك وشوفوا بوحدو هذا ما تدخوش، ونعطيكم بخات سيستم باش تتعلموا ودقه دقه حنا ماشيين ما تزربوش. مي سي فري كو سي دو éléments qui sont séparés mais qui peuvent être combinés pour pouvoir faire de la prévision de la précision suisse. ودابا بدنا نقولوا précision marocaine. ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. واحد الفكره سي بالخيط، علاش لو سيستيم بالخياط ما نرجعوش ان روبو اللي كيخدم بوحدو، يعني اون فوا يشوف مثلا يتحققوا دوك لي كومبينيزون اللي انت ذكرتيهم في لا فورماسيون، يولي هو كيحلو تريد وكيسدو على حساب داكشي اللي قلتي لنا. واش سي بوسيبل دو فير سا؟ هذه سي اون تري بون ايدي. لو بروميير ماروكان كي فا لو فير il va être riche. انا قلت لكم هذه واش بونس انا اللي غنديرها السي بالخياط هذه. والله انا لو بغيتي ديرها انا جو بو تو كونسيي دي بروفيسور اللي كاينين في ستات وكاينين في هذا في مراكش. كاينه واحد لا فام جيني ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال في مراكش، وكاين واحد عاوتاني واحد البروفيسور ديال لا موديليزاسيون في سلا وفي العريش. مي سي دي جيني هادو كي سون بري ا كولابوري بور سو جون دو بروجي. تنعاودها وتنقولها ليسونسيال سي كون سو ريوسي. انا راه ما تنخبعش، انا ما عنديش دو سوكري.
vous avez vu dans ma formation, je dis tout. ما تنديش هاد القضيه ديال انا تنخبع داك لو سكري ديال الصنعه، انا راه ما عنديش داك الشيء، ما تخممش هكاك. اللي عندي تنحطو فوق الطبله كومسا المغاربه يتعلموا. فوالا علاش؟ حيت الوالد ديالي كان هو تيدير لا ميم شوز، كان تيقري افيك لو كور. j'ai appris de mon père et الله يرحمه هذا النهار هذا je الله lui يرحمه. rends hommage. Voilà. لي كيستيون تسالوا وبقى ما يتزاد. دابا الا بقيت عندك سي بلخيت شي كلمه تقولها لي جون ماروكان اللي كيشوفونا. écoute شوف انا زعما عجبني الحال باش نفسر هذا الشيء للمغاربه، وبغيت نقول لهم بان خاصهم يعرفوا اون شوز، حاجه وحده بغيت نخلي هذا الدرني ميساج اللي بغيت نقول، هي المغربي اللي بغى شي حاجه خصو يقول انا شنو غادي ندير مقابل هذاك الشيء اللي هو غادي يعطيني. هذا واحد السيد دابا تيقول لك انا وكيفاش انا ما عنديش فلوس، وشنو غدير؟ كتب لي وقول لي انا شو ما عنديش غالب الله، ولكن انا جو سو كاباب باش ندير. نقول له يلا تشوف، حيت لما كانش هاد القضيه ديال ليشونج راه سي ني با كوريكت، سي ني با جوست. دونك اما عندك الفلوس وتاخذ لا فورماسيون وما تتندمش باسكو حياتك تتبدل، ما عندكش الفلوس ولكن انت tu es capable باش دير شي حاجه، مرحبا. tu es bon فيسبوك، مرحبا. tu es bon باش pour extraire des emails pour مرحبا. tu es bon pour traduire، اجي سيدي مرحبا. هاد لي كومبيتونس كلهم كاينين، ça vous permet باش تاخذوا لا فورماسيون بلا ما تخلصوها صاحبي. واش حنا شو بغينا؟ حنا بغينا هاد لا فورماسيون تكون à la portée du Maroc entier. Tout le monde. C'est bon. C'est bon, c'est parfait. هادشي اللي كاين. دونك هذا هو لو بروجي. احنا بغينا انا je suis ça m'a très enchanté de présenter ce projet pour toute la jeunesse marocaine. Si quelqu'un du gouvernement écoute cette vidéo et se dit que l'idée d'équiper les maisons de jeunes, c'est quand même une bonne idée, ça ne coûte pas très cher. Maroc Telecom ou Orange peuvent quand même avoir l'idée de sponsoriser ça et donner Internet gratuit à toutes ces maisons de jeunes. Pourquoi pas? Donc on a Internet في الجيب، نمشيو ندقوا على داك بيل جيتس نقول له راه تشوف راه واحد 2000 او 3000 اورديناتور، ها هما لي ميزون دو جون راه ما يخممش كاع. on va les recevoir. احنا on a équipé بعدا les maisons de jeunes. on va les occuper de manière intéressante, productive pour le Maroc. Sa Majesté تيخمم jour et nuit comment réveiller la jeunesse marocaine. هذا هو حاجه وحده في دماغ سيدنا، هي هذه كيفاش هاد لي جون حيت يسون كي دو جيني، مي خاص شي اتنسال، خاص شي حاجه. انا جو سوي لا جو دي دو مون كوتي، انا جو سوي بري، جو سوي بري ا ديناميزي المغاربه. خصهم نعطيوهم هذا العلم هذا، ولا عنده شي علم حدا اخر ديالو دون لو دومين. شوفوا الماركتينغ سور انترنت راه سي لا ميم شوز كو لو تريدينغ، راه سي دو موند فيهم لي مليون دو دولار. دونك المغاربه راه يسون تري بون في الماركتينغ، وهذوك اللي كي سون تري بون في الماركتينغ اجي دق عليا صاحبي، اجي عندي قول لي شوف انا هان راه تشوف راه avec ça on peut changer le Maroc. ما نبقاش نساينوا بان هذاك الغوفرنمون شي حاجه. الغوفرنمون il a besoin de nous. حنا من التحت غادي نهزوا الارض من التحت ماشي من الفوق. هذا هو لو ميساج ديالي. développement du Maroc doit passer par la jeunesse, par le bas. باش نطلعوا هذوك اللي الفوق ils veulent pas bouger. هذوك voilà. Ben, sur ça, sur tous ces messages-là, je vous dis à très bientôt. Restez safe, restez sains chez vous. Profitez de vos parents, profitez de vos enfants. Et Inch'Allah, mais en attendant, عندكم l'occasion باش تعلموا هذا العلم هذا. مرحبا بكم. Et encore une fois, Amir, je te félicite pour ton travail. Et que le monde est fier. ميرسي بوكو، شكرا بزاف حيتاش اكسبتيتي تبان معنا وفوالا تهضر مع الناس ديريكتومون.
راه قليل اللي غيدير معنا هادشي صراحه الله، انا نقولها لك. ان شاء الله مازال انفيتيوك تبان معنا مره اخرى وتعطينا اكثر شوف نصائح اكثر. الله يخطيك السي بالخير. شوف انا موجود وان شاء الله بوركوا با. لا شوف نشوفوا كيفاش نجمعوا هذوك الناس اللي ديسيدور ديال لي زيكول وديال لي زونيفرسيتي، شوفوا كيفاش نديروا شي كونفيرونس، نجمعوهم نديروا اون كونفيرونس باش بغيت انا نوري comment on peut donner un cours d'analyse technique et graphique à un enfant de 14 ans. داكور، انا عرفت شنو غندير ابخي لا فيديو ان شاء الله. غادي نحاول ندير ان جروب في تيليجرام اللي غنجمعوا فيه بزاف ديال الناس ياك، واللي انتريسي بهذا البروجي اللي باغي نديرو ان شاء الله في المستقبل يتجمعوا، اللي يقدر اللي عنده دي كونتاكت مع ليزونيفرسيتي مع الجمعيات ديال الطلبه اللي تيكونوا في اليونيفرسيتي هما اللي ممكن ندير لنا هذا الشيء، نجمعوهم دخلوا تما نذاكروا، نحاولوا نلقاو شي سوليوشن، نديروا مثلا هكا دي جورني في دي زونيفرسيتي، مره في كازا، مره في المهديه، مره في مراكش. انا جو كونتاكت مسيو بالخياط، نقول له فوالا شنو درنا، ها لي دات، واش تو ديسپونيبل، واش هذا، وديك الساعه تيكون خير ان شاء الله. سا مارش ça marche. بارفي. يلا بارك الله يلا عليك. السلام عليك، الله يبارك فيك. باي باي. يلا بيانتو ان شاء الله. ابيانتو ان شاء الله. باي باي. دونك فوالا بقيت معكم غير انا دابا بوحدي. الدراري فسرنا لكم كلشي. يا با سكري، وريتكم داكشي اللي درت انا وقلنا لكم كلشي. اللي عنده وباغي يتعلم وباغي فريمون يولي كيعرف ياناليزي، يولي كيتريدي، tu as la formation قدامك. ما عندكش وعندك ان سيرفيس، une compétence، tu peux prendre la formation ودير لها هذيك الساعات الماركتين، دير لها الاثار ديالك، دير لها اللي بغيتي، وها انت رابح. ما تنخبيش عليكم ولا شي حاجه، قلت لكم شنو كندير وشنو درت. دونك شوف، ما بقى لي فين نزيد، بقى لي فريمون فين نزيد. ما كاينش اللي غيدير معكم هادشي اللي كندير معكم انايا. اللي عنده دي كيسيون يجي عندي الانستغرام او التليجرام، غنخليها لكم هنايا. بارطاجيو مع الناس اللي تيهمهم الامر، حتى هما يقدروا يبداو الخدمه من دابا. كومونتيو، خليو لي كيسيون ديالكم، الا كانت شي اقتراح ولا شي حاجه نعاود نديرو فيديو جديده، ما كاين حتى شي مشكل. نتوما شتو السيد كيرحب ووقتو كامل زعما باغي يعطيه لكم. تابوناو لو كنتو جداد لاشين، نشوفكم لا فيديو بروشين ان شاء الله.